احنا المره اللي فاتت كنا بدانا نتكلم على العياده بتاعه الجاينيكولوجي، واتكلمنا على البليدنج والانفكشن والكونتراسبشن. فالنهارده هنكمل عياده الجاينيكولوجي، الحاجات اللي هو الجي بي المفروض ان هو يبقى عارفها عنها، وهنتكلم على الانفيرتيليتي والبرولابس، وبعد كده نقول عياده الابس. الانفيرتيليتي اهم حاجه، اولا انتوا مش بتعالجوا انفيرتيليتي، يعني انتوا مش اي بي اف سنتر، بس مهم قوي لما يجي لكم كابل انفيرتايل كابل او كابل سيرشنج فور او سيكينج فور فيرتيليتي ان نعمل البرايمري ورك اب بتاع الانفيرتيليتي ده. ايه هو البرايمري ورك اب؟ سيمن اناليسيس. هاي الميل فعلا بنعمله سيمن اناليسيس، بنبص على ايه في السيمن اناليسيس. اولا في بري ريكويزيتس، يعني في حاجه تقولها له قبل ما يروح يعمل سيمن اناليسيس. ايه بقى؟ 3 days بالظبط كده. 3 days absence before doing السيمن اناليسيس ده، يعني 3 ايام مفيش انتركورس او يبقى في absence لمده 3 ايام وبعدين يروح يعمل السيمن اناليسيس. ايه اهم بارامتر بنبص عليه؟ الكاونت، الموتيليتي، بالظبط كده، والابنورمال فورمز. دي اهم حاجات، بنبص عليها. الكاونت المفروض يبقى كام؟ فوق 20 اكسبتبل. كمان WHO قالت 15 بالظبط، قالت 15. يعني كل مدى على فكره ما بتلاقوا ان هو بيبتدي يقل، يعني عشان البولوشن اللي موجوده في الجو وفي الاكل وكده، فبتبقى السيمن بيبقى الكواليتي بتاعته بتقل، فكل مدى ما بتلاقوا الاكسبكتيشنز برضو قلت، فبتلاقوا ان WHO بتقلل كمان الاكسبكتيشنز بتاعتها او الريكومنديشنز بتاعتها. ففعلا الكاونت 15 مليون بير ملي بالظبط، مش بير فوليوم، لان ممكن الفوليوم يبقى مثلا 3 ملي 5 ملي وات ايفر، فانت بتشوف بير ملي لتر فيه قد ايه. فالمفروض ان هو يبقى الكاونت 15 مليون بير ملي لتر. ايه كمان بنبص عليها؟ الموتيليتي. الموتيليتي في انواع على فكره. الموتيليتي بالظبط، الاكتف فورورد بروجريسيف موتيليتي هي ده اللي احنا بنبص عليه. الاكتف فورورد بروجريسيف موتيليتي المفروض تبقى كام؟ اكتر من 50%. فهو ده اهم حاجه، لان ممكن قوي تلاقي فيه سلو سلاجش موتيليتي او ايموتايل، فدول مش هيعملوا فيرتلايزيشن. انت بتبص على الناتشورال فيرتلايزيشن تحصل ازاي، فعايزين يبقى في اكتف فورورد بروجريسيف موتيليتي تبقى على الاقل 50%. والابنورمال فورمز يعني تبقى لحد 50 اوكي كمان، يعني لحد 50% اوكي، لو في ابنورمال فورمز لحد 50% اوكي. فالاكتف فور بروجريسيف موتيليتي 50% وبرده ابنورمال فورمز لحد 50% اكسبتبل، والكاونت يبقى 15 مليون بير ملي لتر. فدول البارامترز اللي انت بتبص عليها. طب افرض انك انت لقيت حاجه من البارامترز دول مش حلوه قوي، يعني الابنورمال فورمز عاليه شويه، الموتيليتي مثلا 40%، هتعمل ايه؟ كجي بي انت هل هتريفير للاندرولوجيست؟ بالظبط كده. يعني تشوف تساله الاول اذا كان في سموكينج ولا لا، لان اول حاجه بتاثر على الكواليتي اوف سبيرمز هي السموكينج، وبعديها لو دايابيتس ان كنترولد، وبعدين فاريكوسين. فتسال على الثلاثه دول اذا كانوا موجودين ولا لا، وتعمل ريكومنديشن سموكينج يبقى ستوبد او يقلل من السموكينج او كده، وبرده لو دايابيتك يبقى كنترول دايابيتس، ولو في فاريكوسين يروح ان هو يعمل اسمه ايه ده، يعني كونسلتيشن محتاجه انها تتعمل العمليه ولا لا او كده. بس مهم ان هو تبقوا انتوا عارفين ليه، وبعدين تكتبوا له بقى حاجه فيتامين. زي ايه مالتي فيتامين ممكن هنكتبه؟ حاجه فيها زنك زي السيلينيوم ACE ده مالتي فيتامين، او الكارنفيتا فورت كويس، او ممكن تكتب ده وده كمان 1 تابلت بير داي او 1 كبسول بير داي لمده قد ايه بقى؟ الديوريشن بتاعت السبرماتوجينيك سايكل قد ايه؟ 3 شهور، فلمده 3 شهور، لان السبرماتوجينيك سايكل بتاخد 3 شهور. فهو طالما ابتدى الميديكيشن من النهارده داي 1 يبقى هياخد 3 شهور على بال ما يبتدي يبقى سبرماتوجينيسيس تاني ويأثر على الكواليتي اوف سبيرمز. فتقول له امشي على العلاج ده لمده 3 شهور وبعدين عيد السيمن اناليسيس تاني. وهتقول لهم تطمنهم برده ان هو خلال فتره العلاج ما هو ممكن السيمن يتحسن، فبالتالي يحصل بريجنسي. فانت لو لقيت ان هو السيمن اناليسيس مش حلو قوي، لكن مش مثلا يعني هتلاقيه اولوفات، مش الكاونت اولوفات، يعني هتلاقي ان الكاونت مثلا 10 مليون، مش عارف الموتيليتي 40%، الابنورمال فورمز عاليه شويه 60 ولا 70%، اللي ساعتها ممكن انك انت تكتب على الفيتامينز دي اللي هم الكارنفيتا فورت او السيلينيوم ACE، وياخدها وانس بير داي من كل نوع لمده 3 شهور، وبعدين يعيد السيمن اناليسيس تاني بعد 3 شهور ونشوف اخباره ايه. لو اتحسن خلاص، بس معاه طبعا يستوب السموكينج. لو اتحسن اوكي، لو ما اتحسنش بقى اللي هتريفير للاندرولوجيست، عشان مش ان احنا نابيوز السبيشاليتيز كلها، لان انت كجي بي تقدر قوي الحاجات البسيطه دي انك انت تعالجها. في سؤال بالنسبه للسيمن اناليسيس. طب الفيميل بقى كبرايمري ورك اب اوف انفيرتيليتي تطلب منها ايه؟ هرمونال بروفايل، لان انا عايزه اشوف الاوفريز، لان اهم حاجه عشان يحصل بريجنسي الاوفريز يبقوا كويسين، ان هو الهرمونز تبقى كويسه ويحصل اوفيليشن. وايه تاني يبقى كويس؟
محتاجاه انا؟ التيوبس، لان هي بتعمل ترانسفير للاوفم دي وكمان السبيرمز ويحصل فيرتلايزيشن جوه التيوبس. وايه كمان انا محتاجاه يبقى كويس؟ اليوترس عشان الامبلانتيشن بتحصل في اليوترس. فالثلاثه فاكتورز دول انا محتاجه اطمن عليهم كويسين ولا لا. هطمن على الاوفريز ازاي وعلى التيوبس ازاي وعلى اليوترس ازاي؟ الاوفريز هرمونال بروفايل، اللي هو ايه الهرمونال بروفايل اللي احنا بنطلبه؟ اس اتش وال اتش امتى؟ في اليوم الثاني. في اليوم من الثاني للخامس، يعني اليوم الثاني او الثالث او الرابع لحد اليوم الخامس بتطلب منها اف اس اتش اند ال اتش. ايه الانتربريتيشن؟ يعني انا بعمل الاف اس اتش ولا ال اتش وبعدين هستفيد ايه؟ ببص على ايه في الاف اس اتش ولا ال اتش؟ الريشيو ما بينهم. اذا كان هو المفروض مين اللي يبقى اعلى؟ الاف اس اتش. الاف اس اتش لازم هو بيبقى اعلى. انا عاملاه اوريدي في الفوليكولر فيز اللي هو في الفيرست هاف اوف ذا سايكل. فالاف اس اتش اللي هو الفوليكولر ستيميوليتنج هرمون لازم يبقى اعلى، لان هي اصلا الفيرست هاف اوف ذا سايكل هي ديبندنج على الاف اس اتش. يبقى الاف اس اتش ولا ال اتش والمفروض ان الاف اس اتش يبقى اعلى. افرض ان انا لقيت ال اتش اعلى، ده بيسيجنيفاي بي سي او. طب ايه مشكله البي سي او وانا بتكلم على الانفيرتيليتي؟ انوفيليشن بالظبط كده. لان البي سي او لوحده ما فيهوش مشكله الا على حسب السيمبتومز. لو السيمبتوم بتاعتها مثلا irregular cycles هتعمل لها تريتمنت للirregular cycles. لو السيمبتومز زي ما اتكلمنا في البليدنج المره اللي فاتت، لو السيمبتومز بتاعتها لا انفيرتيليتي وانوفيليشن يبقى هنعمل لها induction of ovulation. لو السيمبتومز بتاعتها مثلا هيرشيتيزم او كده يبقى هتعمل لها تريتمنت للهيرشيتيزم. يعني البي سي او يتريت السيمبتوم اللي هي مضايقاها في قصه البي سي او دي. فهنعمل اف اس اتش او ال اتش. المفروض نلاقي الاف اس اتش اعلى من ال اتش. لو لقيت ال اتش هو اللي اعلى يبقى ساعتها دي بتسيجنيفاي بي سي او، يبقى غالبا هي عندها انوفيليشن. طب هتاكد ازاي هي انوفيلاتري ولا اوفيلاتري؟ ايه الهرمون اللي بس بقيسه؟ بروجستيرون. في داي كام؟ 21. لان البروجستيرون ده بيبتدي يطلع بعد الاوفيليشن، فلازم يكون بعد اليوم ال 14 لانه بعد الاوفيليشن. خلاص، فبعمل البروجستيرون بعد الاوفيليشن. ايوه امتى بعد الاوفيليشن؟ في اليوتيل فيز. امتى بالظبط؟ في الميد ليوتيل، نص اليوتيل فيز ده بيبقى الماكسيمم سكريشن اوف البروجستيرون. فعشان كده بنعمله في نص اليوتيل فيز اللي هو 7 ايام بعد الاوفيليشن، يعني في اليوم ال 21 من بدايه السايكل. فبنعمل في داي 21 البروجستيرون. ايه الليفل بتاع البروجستيرون اللي هو بيقول ان هي اوفيلاتري؟ 3 نانو، اكتر من 3 نانو جرام بير مليلتر. لو لقيته اكتر من 3 نانو جرام هقول لها ايه؟ انت اوفيلاتري يا مدام. طالما ان هو اكتر من 3 يعني 4 5 10 حاجه كده، يبقى دي كده اوفيلاتري. يبقى she doesn't need any induction of ovulation. ده مهم، ده مهم. يعني مش كل واحده ست جايه ما حملتش نديها كلومين، نديها كلوميفان سيتريت، لانه لا، لو هي انوفيلاتري. قال يعني ايه انوفيلاتري؟ يعني البروجستيرون بتاعها في داي 21 اقل من 3 نانو جرام بير مليلتر، يبقى ساعتها هي انوفيلاتري. يبقى ساعتها هي كانديديت فور كلوميفان سيتريت او induction of ovulation. فده اللي احنا بنعمله هرمونال بروفايل اللي هو اف اس اتش اند ال اتش في داي 2 لحد داي 5، وبروجستيرون في داي 21 بالانتربريتيشن بتاع كل واحد منهم. الاف اس اتش ولا ال اتش المفروض الاف اس اتش يبقى اعلى من ال اتش. وفي داي 21 ببص على البروجستيرون الليفل بتاعه قد ايه، اكتر من 3 هي اوفيلاتري، اقل من 3 انوفيلاتري، يبقى ساعتها هي اللي محتاجه induction of ovulation. دول برايمري ورك اب، يعني ده البيزك اللي انت بتطلبه من العيانه. وعلى فكره انت بتكتب لها بالتاريخ، ما تقولهاش روحي اعملي الحاجات دي، ده في اليوم الثاني وده في اليوم ال 21. العيانه مش هتعرف. فانت لازم تكتب التاريخ قدام كل حاجه، تسالها اخر دوره كانت عليكي امتى، ومن التاريخ اللي هي تقوله لك قالت لك مثلا كانت 15 مارس. طب 15 احنا النهارده 22، ده كده خلاص فات الميعاد بتاع الاف اس اتش ولا ال اتش، يبقى تعد لها من 15، يبقى كده على يوم 5 مثلا ابريل اللي هكتب لها روحي اعملي بروجستيرون. اوكي، تكتب لها بالتاريخ عشان تسهل على العيانه. العيانه ممكن ما تبقاش فاهمه الكلام اللي احنا بنقوله اليوم ال 21 و21 ايه، من اول يوم لنزول البيريد ولا من بعد ما خلصت. هو كل ده من day 1 of the period, day 1 of bleeding. اوكي. طب في انتربريتيشن ثانيه للاف اس اتش والال اتش. هل الليفل بتاع الاف اس اتش والال اتش ده يفرق معايا؟ يعني يفرق معايا لو كان مثلا ايه اكتر من 10 او 20 او 30؟ ايه رايكم؟ هو نورمالي اكسبتبل الاف اس اتش اند ال اتش يكون في ليفل قد ايه؟ حوالي 30. لا 10 اكتر من 10. اكتر ولا اقل؟ هو ايه اللي بيخليه يعلى او يقل؟ هو الاف اس اتش ده اندر كنترول اوف ايه؟ بالظبط كده، لان الاف اس اتش ده سكريتد منين؟ من البيتيوتري بالظبط. فجي ان ار اتش ده الهايبوثالاموس بيستيميليت البيتيوتري سكريت اف اس اتش وال اتش اللي هي بتستيميليت الاوفري سكريت استروجين بروجستيرون. لما الاستروجين يعلى بيعمل ايه؟ نيجاتيف فيدباك انهبيشن للاف اس اتش. فلو عندي الاوفري شغاله كويس وبتسكريت اماونت اوف استروجين كويسه، هيبقى في نيجاتيف فيدباك انهبيشن للاف اس اتش، فالاف اس اتش هيبقى قليل ولا هيبقى عالي؟ هيبقى قليل. فنورمالي فعلا ان الاف اس اتش ده ما بيعلاش اكتر من 10، يعني هتلاقي الليفل بتاعه كده يعني حاجات ارقام كده 2 3 4 5 مش عارف 7 كده لحد 10.
لو بقى من 10 ل 20 ده الفيرتيليتي افكتد، يعني لورد ولا انكريست فيرتيليتي؟ لورد، لان ده معناها انه ابتدى يبقى ريليزد من النيجاتيف فيدباك انهبيشن، ابتدى يبقى ريليز، يعني مفيش انف استروجين تو كوز نيجاتيف فيدباك انهبيشن للاف اس اتش. فلو ابتدى يعلى اللي هو من 10 ل 20 ابتدي انا اقلق، ده الفيرتيليتي بتاعتها افكتد، ده كده ممكن يبقى الاوفيريان ريزيرف بتاعها قل ولا زاد؟ قل. طب ايه اللي بيقيس الاوفيريان ريزيرف؟ هي اتش الانتي مولينيان هرمون. لو لقيت انه الاف اس اتش بتاعك اللي انت عملته في دي 2 ده لقيت ان هو من 10 ل 20 يبقى ساعتها انديكيشن انك انت تعمل اي ام اتش. والاي ام اتش ده يا جماعه اوفيريان ريزيرف، يعني هو في اي وقت يتعمل، ده مخزون المبيض، عملته اول يوم للدوره 20 يوم للدوره وهي عيال مش فارقه خالص، يعني مش ريليتد للمنستريشن، لان هو بيقيس النمبر اوف اوسايت او نمبر اوف فوليكلز بريزنت ان ذا اوفري، خلاص؟ فبيقيس الاوفيريان ريزيرف، فبالتالي يتعمل في اي وقت، لكن مش روتين برايمري ورك اب. امال بنعمله امتى؟ بالظبط لو لقيت ان الاف اس اتش بتاعي اللي انا عاملاه في الروتين برايمري ورك اب اكتر من 10 من 10 ل 20. طب افرض اكتر من 20 ده معناه الاوفيريان ريزيرف قليل ولا كتير؟ قليل قوي، كمان قليل قوي، ده منوبوزال ليفل، ده انا وصلت كده المنوبوزال ليفل، فساعتها تقلق ان يكون الست دي عندها بريماتشور منوبوز. ده انت لو عملت الاف اس اتش ولقيت ان هو الرقم طلع لك 30 مش عارف ايه، ما دام حضرتك منوبوزال، يعني فاهمين ازاي؟ لانه هي ما فيش خالص فوليكلز انه ما فيش استروجين انه يعمل لك نيجاتيف فيدباك انهبيشن، فعماله بقى البيتيوتري تطلع في اف اس اتش ومش انهبيتد خالص باي استروجين. واضحه؟ مهم. يبقى احنا بنعمل الهرمونز اللي احنا بنعملها في دي 2 اف اس اتش اند ال اتش، ايه الانتربريتيشن بتاعه؟ الاثنين دول يبقى الليفل بتاعهم اقل من 10 والاف اس اتش اعلى من ال اتش، ده الانتربريتيشن بتاع ده. لو لقيت ان هو اكتر من 10 من 10 ل 20 الاف اس اتش يبقى اروح عامله ايه؟ اي ام اتش عشان اشوف الاوفيريان ريزيرف اخباره ايه. لو اكتر من 20 دي غالبا داخله في بريماتشور مينوبوز. وطبعا زي ما قلنا ان الاف اس اتش هو اللي بيبقى اعلى، لو لقيت ال اتش هو اللي اعلى يبقى ساعتها ايه؟ بي سي او. يبقى اعمل ايه عشان اكونفيرم اذا كانت فعلا بي سي او انوفيلاتوري؟ بروجستيرون في داي كام؟ في داي 21. ايه الانتربريتيشن بتاع الليفل بتاع البروجستيرون؟ اكتر من 3 يبقى اوفيلاتوري زي الفل، مش محتاجه خالص ان انا اعمل لك اي اندكشن اوف اوفيليشن يا مدام. اقل من 3 لا فعلا انت انوفيلاتوري، انت محتاجه ان احنا ناخد اندكشن اوف اوفيليشن ميديكيشن. واضح الهرمون البروفايل؟ في هرمونين تانيين برضو مهمين لان هم ممكن ياثروا على الفيرتيليتي لكن مش ريليتد بقى في دايز معينه من السايكلز. هم ايه اللي احنا بنعملها؟ البرولاكتين والتي اس اتش، الثايرويد ستيميوليتنج هرمون التي اس اتش. فدول التو هرمونز اللي تعملوا في اي وقت، يعني بمعنى انك انت لو هتعمل زي ما قلنا الاكزامبل بتاع العيانه اللي خدناها اللي هي الدوره جات لها مش عارف يوم 15، فهنعمل على يوم 5 ابريل بس على يوم 5 ابريل يبقى هنعمل بروجستيرون، احط معاهم تي اس اتش وبرولاكتين لان دول بيتعملوا في اي وقت. لو كانت جايه لي مثلا النهارده 22 مارس وبتقولي لا ده الدوره كانت اول امبارح، يبقى انا كده هعمل لها دلوقتي اف اس اتش واند ال اتش واحط معاها برده تي اس اتش وبرولاكتين لان دول بيتعملوا في اي وقت. اوكي؟ واضح الهرمونز؟ يبقى البيزك برايمري ورك اب هرمونز اللي انا بعملهم هم ايه؟ اف اس اتش اند ال اتش في داي من 2 ل 5. وايه كمان؟ وبروجستيرون في داي 21 وبرولاكتين وتي اس اتش في داي في اي وقت. بالظبط كده، هم دول الخمسه برايمري ورك اب هرمونز اوف انفيرتيليتي. بلس اور ماينس اي ام اتش لو كان الاف اس اتش عادي. بالظبط كده، فهم دول بالانتربريتيشن بتاعتهم لان ما ينفعش انك انت تطلب هرمون وانت مش فاهم لما تجي لك النتيجه هتقول ايه للعيانه. اوكي؟ فدول الخمسه برايمري ورك اب هرمونال بروفايل اللي احنا بنطلبهم مع الانتربريتيشن بتاع كل حاجه. في سؤال في دول؟ دكتور هو الاي ام اتش لو يعني في اوبشن ان هو يطلع مش عالي والاتش يعني يطلع مش افكتد والاف اس هو الليفل بتاع الاي ام اتش ان هو يبقى اكتر من 1 عشان اقول ان هي الاوفيريان ريزيرف بتاعها معقول. لو لقيت ان هو اقل من كده هقول لا خلي بالك ده انت فعلا فيرتيلتي افكتد، ده ممكن نخش في بريماتشور مينوبوز، فممكن تريفير بقى لاي بي اف سنتر بحيث ان هي لو هتجو فور اي بي اف او كده بحيث انها تلحق الاوفيريان ريزيرف اللي موجوده عندها. فده بس احنا عندنا يعني حاجه ثانيه ممكن تخلي الاف اس اتش غير الام اتش يكون قليل؟ لا بس احنا طب ليه بنعمله؟ عشان تعرفي ان اذا كان هو فعلا قليل بنسبه ايه، يعني هل تجو فور اي بي اف سنتر ولا لا مش قليل للدرجه دي ممكن اكمل معاها اندكشن اوف اوفيليشن وكده.
اوكي عشان نعرف بس نكاتيجورايز البيشنت دي. يعني اجو معاها فور اندكشن اوف اوفيليشن يعني لقيت مثلا الاف اس اتش بتاعها 12 عملت لها الاي ام اتش لقيته 2.5 لا معقول يعني ممكن نجو فور اندكشن اوف اوفيليشن لقيته لا 1 او اقل من كده لا ده انت افكتد فانت احسن تروحي فور اي في اف سنتر عشان ان احنا نلحق شويه الاوسايتس اللي موجوده ونعمل اي في اف. اوكي فده يعني الفكره بتاعت ان هو لو لقيت الاف اس اتش عالي ابتدي انا اقلق شويه بس اقلق لدرجه ايه؟ لدرجه ان احنا نريفير البيشنت لاي في اف سنتر ولا اكمل معاها اندكشن. فعشان كده بنروح عاملين الاي ام اتش عشان يحدد لي الليفل بتاعه هكمل مع العيانه ازاي. اوكي طيب يبقى ده بالنسبه للهرمون او الاوفيريان فانكشن. طيب الفانكشن الثانيه احنا محتاجين ايه برضه؟ التشوز بقى بنعمل لها ايه؟ هيستوسالبنجيوجرافي. بنعمل امتى الهيستوسالبنجيوجرافي؟ يعني منستريشن ولا بري منسترال ولا بوست منسترال؟ بوست منسترال طبعا، بوست منسترال طبعا، لان انت لو عملت بري منسترال ممكن لحظك ولحظ العيانه تكون هي حامل، يعني حصل اوفيليشن وحصل فيرتلايزيشن والست حملت فتعمل الهيستوجرام يطلع لك عيل جوه في اليوترس، فما ينفعش ان احنا نعمله يعني بري منسترال، لازم تعمله immediately بوست منسترال، بلس ان بيكون الثيكنس بتاع الاندوميتريوم تخين، الاندوميتريوم الثيكنس هيبقى تخين لان ده في اليوتيال فيز، فممكن قوي يحصل ديسلوجمنت لهذا الاندوميتريوم وانت تانديوس اندوميتروزس بالصبغه اللي انت بتحقنها. طب هو الهيستوسالبنجيوجرافي بيتعمل ازاي الاول يا دكاتره؟ ده هيستوسالبنجيوجرافي ماشي، ده منظر هيستوجرام. خلاص ايه بقى الهيستوجرام ده؟ احنا بنعمل ايه في الهيستوجرام ده؟ اول حاجه بنروح حاطين سباكيولم، طبعا لازم بدخل سباكيولم زي ما دخلنا سباكيولم المره اللي فاتت. ده السباكيولم اللي احنا استخدمناه المره اللي فاتت في لما اتكلمنا في العياده بتاعه الجاينيكولوجي، فبندخل السباكيولم فيرتيكال كويس، وبعدين بقى عشان الفالفا فيرتيكال، وبعدين بنقلب السباكيولم هوريزونتال، وبعدين نفتح السباكيولم يبقى كده هفيجوالايز انا شايفه السيرفكس كويس. بمسك السيرفكس، بنمسك السيرفكس بايه؟ بالظبط كده بالفورسيلم او بماسك عنق الرحم. هو ده رينج مش فارق برضه ممكن يتمسك بيه، ده احنا بنمسك بده لو كانت الست حامل عشان هو ملوش سنون ملوش تيز زي الفولسيلم، فبالتالي بيبقى حنين على السيرفكس، فبروح مدخلاه ثرو السباكيولم، طبعا امسك الانتيريور ليب اوف ذا سيرفكس اوكي. وبعدين بعد كده كنا قبل كده لما اتكلمنا في اشد عليه عشان يبقى ستريتن، وبعدين بروح مدخله كانيولا في الحته دي كويس، بدخل كانيولا يعني مسكت بقى على السيرفكس في الاكسترنال اسفل بدخل كانيولا كويس، زي مثلا الكانيولا بتبقى زي في نفس الحجم بتاع الساوند ده، فبروح مدخلها الكانيولا دي يعني كانيولا يعني فيها فراغ، ففي الاخر بتروح حاطط السرنجه اللي هي فيها الماده بتاعه اليوروجرافين اللي انت بتعمل بيها او هتعمل بيها الصبغه دي، وتروح حاقن فيها وتروح شايل بقى الكانيولا، انت خلاص حقنت الصبغه كلها جوه السيرفكس وجوه اليوترس كويس. فده المنظر اللي احنا بنشوفه، ان دي الصبغه بتبقى الصبغه اوبيك او بيضه كده، الصبغه دي اللي احنا شايفينها جوه اليوترس، فبانت لي ايه؟ بان لي اليوترس، وايه تاني هيبان؟ التيوبس، لازم التيوبس تبان كويس اهي الناحيتين دول التيوبس، والتيوبس تبقى رفيعه جدا على فكره، لان النورمال تيوبس ما بنشوفهاش باي الترا ساوند، لان النورمال التيوبس تبقى رفيعه قوي، الكاليبر بتاعها رفيع جدا، فيا دوب بتشوف ان هو زي لاين زي فيلامنت كده صغير قوي اللي هو دي التيوبس على الناحيتين، وطبعا الفيمبرال اند هي اللي بتبقى واسعه على الناحيتين، فبالتالي يبقى الصبغه هتبان قوي في الحته دي. بعد كده بتشيل الاتك وبتقول للست تتمشى شويه بحيث ان هو لو ما فيش ادهيجنز بالانتستينال موفمنت هتخلي الصبغه تبقى ديسبيرست كله، فيبقى عندك فري تيريتونيال سبيل. فدي الحاجات اللي ببص عليها في الهيستوجرام، ببص على الاوتلاين بتاع اليوتراين كافيتي ان هو ما فيهوش اي فيلينج ديفكت كويس، يبقى انا كده اطمنت على اليوترس ان ما عنديش فيلينج ديفكت بتاع بوليب مثلا، بتاع فايبرويد، بتاع سيبتم، بتاع اي حاجه تمنع الامبلانتيشن، يبقى انا كده اطمنت على اليوترس ان هو كويس. اطمنت على التيوبس في الناحيتين ان انا ما عنديش ولا بروكسيمال تيوبل اوبستراكشن ولا ديستال تيوبل اوبستراكشن، لان التيوبس بنت لي كلها من اولها لاخرها. اطمنت على ان الصبغه خرجت من الفيمبرال اند، فبالتالي كده ما عنديش ديستال تيوبل اوبستراكشن. وكمان لما اتمشت الست اطمنت على ان هو عندي فري بيريتونيال سبيل، ما عنديش بيريتيوبل ادهيشنز موجود. فالحاجه الوحيده اللي بتبين لك فعلا التيوبس اذا كانت سالكه ولا لا، اذا كانت بيتنت، اذا كان فيها اوبستراكشن، هو الهيستوسالبنجيوجرافي. فالهيستوسالبنجيوجرافي از فيري امبورتنت لان هو ده البرايمري ورك اب اوف انفيرتيليتي فور التيوبس. خلاص يعني الاوفريز بنشوفها بالهرمونال بروفايل،
لكن التيوبس مش بقدر اشوفها غير بكده. تيجي ستات تقول لك ايه لا انا سمعت ان الاشعه بالصبغه دي بتبقى موجعه ومش عارف بتتعب وكده فانا مش عايزه اعملها، كفايه اعمل الهرمونات تحاليل الهرمونات وممكن نعمل سونار كمان يا دكتوره. لا ما السونار مش هيبين لي التيوبس. ممكن اعمل سونار عشان اليوترس ماشي خلاص اشوف هيبين لي اذا كان عندي اي فيلنج ديفكت اي بوليب اي حاجه في اليوترس ولا لا، لكن ما ينفعش اعمل سونار عشان التيوبس. فالتيوبس الحاجه الوحيده اللي هتوريها لك هو بالهيستروسالبنجوجرافي، فما ينفعش ان البرايمري ورك اب ما يبقاش فيه هيستروسالبنجوجرافي نعمله بوست مانسترال. فبتقول للست وانت عليكي الدوره في اليوم الثاني هتعملي لي الهرمون البروفايل دول اللي هم الاف اس اتش والال اتش وطبعا تي اس اتش وبرولاكتين. اول ما البيريود تخلص قبل ما يحصل انتركورس تروحي تعملي الهيستروسالبنجوجرافي ده. هل في بري ريكويزيتس ثانيه غير ان هو يبقى بوست مانسترال للهيستروسالبنجوجرافي؟ ما يكونش الرجيك للداي. اليوروجرافين ده ووتر بيست فغالبا ما بيكونش فيه الرجي. هي الليبيدول هو اللي كان ممكن اللي كان مستخدم قبل كده اللي هو كان اويل بيست. ما يكونش ايه في اسماء انفكشن بالظبط كده انفكشن، لان لو في انفكشن يا دكاتره انت هتروح واخد هذه الانفكشن وانت بتحقن الصبغه والكلام ده هتروح مدخل الانفكشن جوه فانت بتعملها سبريدنج اوف انفكشن وتدخلها في اي دي بيلفيك انفلاماتوري ديزيز مش كده ولا ايه؟ فمهم قوي ما يكونش عليها انفكشن. يعني انت لو بصيت حتى كتير قوي لما بنكتب لهم يروحوا يعملوا الاشعه بالصبغه هو بيعملوها فين هنا؟ في القصر العيني بيعملوها فين؟ في الراديولوجي. قدام اسم 36 في الراديولوجي. لو ابتدوا يعملوها بيبصوا على السيرفكس لقوا في ديسشارج جاي او في سيرفايكال ايروجن هيبعتوها لك وما يردوش يعملوها لك، فتروح انت كاتب لها تريتمنت وكده تستنى بقى مش هينفع تعملها الاسبوع الجاي هتبقى اوفيلاتري هتستنى البيريد اللي بعدها عشان تعملها، فهم ما بيردوش يعملوها ومعاهم حق طبعا لو كان عليها ديسشارج او انفكشن او سيرفايكال ايروجن لان ده ممكن ينديكيت سيفير انفكشن، فلازم ما تكونش عليها انفكشن او عندها سيرفايكال ايروجن عشان ان هي تعمل الهيستروسالبنجوجرافي ده. واضح الهيستوجرام؟ مهم ومهم طبعا تعرفوا تعملوا له انتربريتيشن. طب الهيستوجرام ده ايه؟ ايه رايك؟ ايه رايك في الهيستوجرام ده؟ شايفينه؟ يونيكورنيت بالظبط كده ده يونيكورنيت يوترس يونيكورنيت يعني امال ده ايه؟ لازم هنجيب له بات عشان نعرف ده بايكورنيت يعني واخدين بالكم ازاي بيبين لي قوي اليوترس وبيبين لي التيوبس كويس. التيوبس هنا بيتنت ولا مش بيتنت؟ بيتنت. التيوبس باينه اهو على الناحيتين خلاص. يعني ده غالبا بايكورنيت ممكن يبقى سبتيت او بايكورنيت يعني ممكن يبقى بايكورنيت وده اللي هو اليونيكورنيت. فالهيستروسالبنجوجرافي ده مهم جدا ان هو يوريني اليوترس ويوريني التيوبس. قول اليوترس ممكن اشوفه بحاجه ثانيه زي السونار بس التيوبس مش ممكن اشوفها باي حاجه غير بهو ده لان النورمال تيوبس از نوت سين باي الترا ساوند. لو بنت لك بالالترا ساوند يبقى هي فيها حاجه اسمها هيدروسالبنس. ايه هو الهيدروسالبنس ده؟ شايفين ده الهيدروسالبنس اللي يبان لك بالهيستروسالبنجوجرافي. يعني ايه هيدروسالبنس؟ يعني ايه المشكله اللي حاصله في التيوب؟ ديستال اوبستراكشن ديستال تيوبال اوبستراكشن ديستال عند الفيمبرال اند في اوبستراكشن. فعشان كده انت لما بتحقن الداي التيوب دي بتقعد تنتفخ لان هو فيها ديستال اوبستراكشن مش عارفه الداي تخرج من التيوبس خلاص. فده اسمه ديستال ده بايلاترال ديستال تيوبال اوبستراكشن او بايلاترال هيدروسالبنس. تعمل لها ايه؟ هي دي تحمل نورمالي؟ لا دي تيوبس اوبستراكشن. هي ازاي هتاخد الاوفم مش كده ولا ايه؟ فدي ما قدامهاش غير لانها دي بايلاترال. لو كانت يونيلاترال كانت تحمل من الناحيه الثانيه عادي لكن بايلاترال هيدروسالبنس كده لا مش هينفع انها تحمل نورمالي. امال حتى هنعمل ايه؟ اي في اف. حتى توديها تعمل اي في اف على طول؟ لا لازم نرجع لازم من الاول نعمل تيوبال ديسكونكشن يعني ان احنا نقفل التيوبز عند البروكسيمال اند. ليه؟ ده انفلاماتوري فلويد بالظبط كده. الهيدروسالبنس ده يعني معناها انه في الديستال اوبستراكشن وفي عندك انفلاماتوري فلويد. الفلويد ده ما بقاش نورمال فلويد كده سكريشن انفلاماتوري فلويد لان ده از ريزلت اوف كرونيك بي اي دي. فده انفلاماتوري فلويد از ريزلت اوف كرونيك بي اي دي كويس. فبالتالي الانفلاماتوري فلويد ده هيبقى صحيح هو في ديستال اوبستراكشن بس بروكسيمالي هو مش اوبستراكتد. ما هي التيوبه باينه اهي فبروكسيمالي عند الكورنيال اند هيبتدي الفلويد ده ينزل في اليوترس فيبقى توكسيك لاي فيرتلايزد اوفر. فلو جيت انت تعمل اي في اف على هيدروسالبنس موجود بتلاقي دكاتره الاي في اف سنتر يبعتوا لك العيانه يقول لك لا انا مش هقدر ان انا اعملها لها دلوقتي لان التيوبس دي عماله تنزل انفلاماتوري توكسيك ماتيريال على اي فيرتلايزد اوفم انا عاملها. ما انت الاي في اف ده بتاخد الاوفم وبتاخد السبيرم وتحقن لو هتعمل اكسي وبعدين تروح حاقن بقى الامبريو فالامبريو ده هيلاقي انفلاماتوري فلويد نازل عليه فده توكسيك ليه. فعشان كده بنوديها الاول نعمل تيوبال ديسكونكشن ان احنا نقفل التيوبس دي عند الكورنيال اند بحيث ان الانفلاماتوري فلويدز ده
ما ينزلش في اليوترس فيبقى توكسيك للفيرتلايزد اوفم. واضحه؟ طبعا انت كجي بي مش هتعمل لها القصه دي، بس ما تبعتهاش بالمنظر ده للاي في اف سنتر، انت تبعتها لوحده المناظير الاول عشان يعملوا لها تيوبل ديسكونكشن. بعد التيوبل ديسكونكشن بقى تروح تعمل اي في اف مع السنتر بتاع الاي في اف. طب يعني بدل ما انا ابعتها لوحده المناظير تعملها تيوبل ديسكونكشن، طب ليه يعني ما نفكرش ان احنا يعني نفك الديستال اوبستراكشن ده بحيث ان انا ما اضطرش اعملها اي في اف؟ طب هو الديستال اوبستراكشن ده هو بس المشكله، بمعنى ان هو هل السيلياري موفمنت دي هنا نورمال؟ لا، من جوه بتبقى طالما ان عندك انفكشن ده كرونيك انفكشن، الهيدروسالبينكس او البايوسالبينكس ده كرونيك انفكشن، فالكرونيك بي اي دي او الكرونيك انفكشن ده بيأفكت طبعا السيلياري موفمنت والموتيليتي، فانت ممكن تريستور البيتنسي وليس السيلياري اكشن، فبالتالي دي ممكن تحمل في اكتوبيك بريجنسي. عشان كده كان زمان ما قدامهم قبل الاي في اف، قبل سنه 78 لويزا براون والكلام ده، ما كانش قدامهم غير ان هم يعملوا سيرجري على التيوبز، ان هو ايه يفتحوا التيوب يسلكوا التيوب يعملوا كده، بس لقوا ان هو التيوب مش بتريستور البيتنسي وليس الفيزيولوجيكال فانكشن اوف ذا تيوبز اللي هو البريستالتيك موتيليتي مع السيلياري موفمنت مع كده، فممكن اكتر تحمل في اكتوبيك اكتر ما هي تحمل في انتراتران بريجنسي. فبالتالي طالما ان عندنا في اي في اف، لا اتس بيتر تو جو فور اي في اف. اوكي؟ في سؤال في الهيستوجرام يا دكاتره؟ يبقى احنا لازم نعمل هيستوجرام، يعني زي ما قلنا برايمري ورك اب سيمن اناليسيس للميل، هرمونال بروفايل عشان الاوفري بتاع الفيميل، هيستروسالبنجوجرافي عشان التيوبس. ممكن يبان لك حاجه زي كده، ده ايه؟ يونيلاترال ولا بايلاترال؟ بايلاترال بروكسيمال تيوبل اوبستراكشن، لان التيوبس مش باينه خالص، انا كل اللي باين لي هو اليوترس، التراينجل بتاع اليوترس، لكن مفيش اي تيوبس باينه لي، فدي عندها بايلاترال بروكسيمال تيوبل اوبستراكشن. طب دي الحل بتاعها ايه؟ اي في اف. هل تعملها تيوبل ديسكونكشن قبلها؟ ما هي ديسكونكتد اصلا، يعني ما هي اصلا ديسكونكتد، فدي تبعتها على طول ان هي تعمل اي في اف، لان هي عندها بايلاترال بروكسيمال تيوبل اوبستراكشن، يعني التيوبس هي اللي مش شغاله، لكن الاوفري انا هعرف شغاله ولا لا طبعا بالهرمونال بروفايل، فلو كان الاوفري بتاعها كويس واليوترس بتاعها هو زي الفل ما فيش اي مشكله، خلاص شي كان جو فور اي في اف عادي. حتى لو الاوفري مش كويس، ما انت كده كده الاي في اف انت بتديها كل الهرمونز من بره. طيب نشوف ده الهيستوجرام ده ايه؟ في فيلينج ديفكتس كتيره، اليوترس في مبين فيلينج ديفكتس كتير. ايه الفيلينج ديفكتس دي؟ ايه الديفرنشال دايجنوستس بتاع الفيلينج ديفكتس؟ ممكن تبقى مايومتر، مالتيبل مايومتر. ايه نوع المايومتر هنا؟ سبميوتس، لازم تبقى سبميوتس، ما هي مش ممكن تبقى سبسيرس مش هشوفها، ولا انترستيشال برضه مش هشوفها، الوحيده اللي انا اشوفها بالهيستوجرام هي اللي جوه الكافيتي، لان انا الكافيتي هي اللي بتبان لي، فدول ممكن يبقوا مالتيبل سبميوتس مايومتر. ايه كمان ديفرنشال دايجنوستس؟ مالتيبل بوليباي، ادهيجنز. ايه الانتراتران ادهيجنز دول؟ اسمهم ايه؟ اشرمان سندروم بالظبط كده، فممكن تبقى انتراتران ادهيجنز او اشرمان سندروم، ان في حتت في اليوترس جوه لازقه على بعضها اللي هو الانتيريور في البوستيريور، لكن الحته الثانيه مش لازقه، فبالتالي يبان لك اشرمان سندروم او يبان لك مالتيبل فيلينج ديفكتس بالمنظر ده. اوكي؟ فدي اشرمان سندروم. حد يعرف التريتمنت ده؟ طبعا لو شفت اشرمان سندروم في الهيستوجرام ريفير على طول لحد سبيشالايز نسا، لان انت كجي بي مش السكوب بتاعك خالص تريت اشرمان، انت السكوب بتاعك بنعمل البرايمري ورك اب بتاع الانفيرتيليتي اللي هو هرمونال بروفايل، هيستروسالبنجوجرافي نورمال، هيستروسالبنجوجرافي خلاص نورمال، بتطمن على العيانه، في اي مشكله هتبعتها يا اما الاي في اف سنتر يا اما للمناظير عشان يعملوا لها تيوبل ديسكونكشن. طب الاشرمان سندروم ده لما تبعتها للمناظير بيعملوا لها ايه؟ لايسز للادهيجن، بس هي المشكله مش بس الادهيجن، مشكله الاشرمان ايه يا دكاتره؟ البيزل لاير مش موجوده، البيزل لاير اوف الاندوميتريوم اللي هي البيزل لاير اللي بيحصل منها ريجنريشن للاندوميتريوم اللي هو السوبرفيشال والانترميديت، البيزل لاير دي اصلا مش موجوده عشان اوفر كراتج اوف ذا اندوميتريوم حصل قبل كده، خلاص؟ فعشان كده لازم دكاتره النساء، لان الجي بي مش بيكحت، لازم دكاتره النساء ياخدوا بالهم قوي، يبقى فيري كوشس وهو بيعمل الكحت او التي ان سي الكراتج، عشان مش يشيل البيزل لاير اوف اندوميتريوم، لان لو حصل وشال البيزل لاير اوف اندوميتريوم هيدخلها في اشرمان سندروم، والبروجنوز بتاعه از اكستريملي باد، لان هتجيب لها منين بيزل لاير اوف اندوميتريوم؟ يعني هم بيجربوا ستام سيلز وحاجات زي كده، بس طبعا البروجنوزس وحش قوي، لان حتى لو انت قطعت الادهيجنز انت لازم تجيب لها بيزل لاير عشان يحصل بعد كده حمل عليها وامبلانتيشن. اوكي؟ فده منظر فعلا بتاع اشرمان سندروم. هو لو في اندوميتريال كانسر ممكن لا اندوميتريال كانسر بنعرفه ازاي؟ ايه الديفرنشال الترا ساوند؟ ايه اللي يبقى بالالترا ساوند؟ اندوميتريال ثيكنس بتاعنا اكتر من 10 لو هي تشايلد بيبي، او اكتر من 5 لو هي منوبوزال زي ما اتكلمنا المره اللي فاتت، فبالتالي ده يبان لك بالالترا ساوند، لكن مش هيبان لك لان الكافيتي نورمال، مش كده ولا ايه؟
لا يبان لك الكافيتي نورمال، لو ابنورمال كافيتي هي تبان بالهيستوجرام، لكن الكافيتي بتاعت الاندوميتريال ثيكنس ده ما الكافيتي نورمال ما فيهاش حاجه، فالكافيتي نورمال مش هيبان لك فيها اي حاجه، الا لو كان بقى في بوليباي مثلا بوليب نازله او كده فيبقى في فيلينج ديفكت موجود. اوكي، لكن اندوميتريال كارسينوما او اندوميتريال هايبربليزيا طبعا الفيرست سكريننج بتاعنا بيبقى بالالترا ساوند. طيب وده برضو ايه؟ ده بايكورنيوم. تحمل ولا ما تحملش؟ تحمل. ممكن يحصل لها بري تيرم ليبر. لو ابورشن لو كانت اسوشيتد معاها انكومبتنت اسمس خلاص، فلو هي عندها بايكورنيو تيوترس هتعمل لها ايه؟ سيرجري. اعمل ايه في السيرجري؟ ولو هي عندها سبتيت يوترس، في فرق في المانجمنت بين السبتيت والسبتيت ايه بقى؟ سبتيت لازم اشيل السبتم. ليه لازم اشيل السبتم؟ السبتيت ليه لازم اشيل السبتم؟ يحصل عليه يحصل امبلانتيشن عليه. طب وايه المشكله لو حصل عليه امبلانتيشن؟ ثين فايبرس تيشو بالظبط كده، فيجي لها مست ابورشن، فهو ثين مش هياخد الفاسكولار بتاعته قليله قوي مش زي المايميتريم، فبالتالي لو حصل عليه امبلانتيشن فمش هيعرف ياخد نيوتريشن كويسه، ولو حصل عليه بلاسنتا بقت امبلانتد برضه مش هتاخد نيوتريشن كويسه، هتبقى بلاسنتا اكريتا، فلو سبتم لازم يتشال خلاص. لكن لو بايكورنيو تيوترس زي اللي احنا شفناه ده بايكورنيو تيوترس، لا بس انت تقول لها انه ممكن عرضه لانه يبقى في بري تيرم ليبر، فلو معاها اسوشيتد اسمك انكومبتنس بنعمل سيركلاج وتبقى جاردنج اجانست انه يحصل لها بري تيرم ليبر، يعني تديها مثلا ستيرويدز او كده قبل الماتيوريتي لو ابتدى يجي لها كونتراكشنز. اوكي، لكن ما بنشيلش طبعا لان هو البايكورنيو ده المصل مايميتريم كويس، فحتى لو حصل عليه امبلانتيشن ما هو نورمال، بس تبقى انت قلقان لانه الكافيتي بتاعتك هي ريستريكتد شويه او الكاباسيتي بتاعتها اقل من الكاباسيتي بتاعه النورمال سايز بتاع التيشوز. اوكي، فده البرايمري ورك اب بتاعي. تسمى اب الحاجات البرايمري ورك اب بتاع الانفيرتيليتي. بنعمل ايه؟ اول حاجه هرمون البروفايل ليها اللي هو ايه؟ اف اس اتش وال اتش بروجستيرون. اف اس اتش وال اتش امتى؟ من 2 ل 5 وبروجستيرون 21 بالانتربريتيشن بتاعهم. طيب وايه كمان هرمونين تانيين؟ برولاكتين وتي اس اتش في اي وقت. الاي ام اتش بلس اور ماينس امتى بعمل اي ام اتش؟ لو الاف اس اتش لقيته اكتر من 10 بالظبط كده. فده الحاجات اللي بعملها بالنسبه للهرمونز. ايه تاني بعمله؟ قلنا السيمن اناليسيز. السيمن اناليسيز ببص على ايه؟ كاونت اكتر 15 مليون بير مليليتر، والموتيليتي اكتر 50% اللي هي الاكتف فور بروجريس موتيليتي او جريد اي موتيليتي او جريد 1 موتيليتي على حسب ما مكتوبه في المعمل اللي انت بتقراه. وثالث حاجه بنبص عليها ايه؟ الابنورمال فورمز. المفروض تبقى ايه؟ بالظبط كده، مش اكتر من 50% ابنورمال فورمز. فده السيمن اناليسيس، ده الهرمونال بروفايل. عشان انا قريت على النت ان كل مالنا بنقبل حد اقل من بالظبط تقريبا اخر نسبه كانت 5% وانا ما فهمتش ازاي الابنورمال فورمز. لا يعني دلوقتي ممكن ان هو لحد بالظبط كده وصلوا لحد 95%، يعني لحد 95% تبقى ابنورمال فورمز و5% بس نورمال فورمز. يعني كل ما فعلا عمالين نزود في الكواليتي اوف سبيرمز اللي هو سواء العدد او الابنورمال فورمز، بس الموتيليتي لازم الاكتف فور بروجريس موتيليتي تبقى كويسه، لان لو ما فيش اكتف فور انت ليه محتاج اكتف فور بروجريس؟ ليه؟ انتوا متخيلين الفيرتيلايزيشن بيحصل فين؟ في فوق في التيوبس، فوق في التيوب، وهو اساسا الديبوزيشن بيحصل في الفاجينا، والفاجينا دي اصلا من 7 ل 10 سم واسيدك بي اتش، واصلا البي اتش بتاع السيمن ايه؟ الكالاين، فهو اصلا ديبوزيتد في انفيفربل ميديا، فلازم بسرعه السبيرمز دي تجري بسرعه وتكراس كل السيرفكس باليوترس اللي هو 7 سم بالتيوبس لحد ما توصل كده، وهي اصلا مايكرونز، فلازم يبقى في اكتف فور بروجريسيف موتيليتي. لو الموتيليتي دي سلاجش ولا مش عارف ايه موتايل او كده، خلاص ما هو عمرها ما هتعمل ناتشورال فيرتيلايزيشن. فعشان كده لازم الاكتف فور بروجريسيف موتيليتي اهو ده البارامتر اللي ما بيقلش، لازم تبقى 50% الاكتف فور بروجريسيف موتيليتي والكاونت والابنورمال فورمز. فده اللي احنا هنبص عليه بقى برايمري ورك اب. انت الورق ده بتديه للعيانه مع بعضه اللي هو الهرمونال بروفايل، سواء انت قريب من دي 2 او قريب من دي 21 كويس، والسيمن اناليسيس لجوزها 3 ايام ابسنس وبعدين بيعمل السيمن اناليسيس، والهيستروسالبنجوجرافي اللي هي بتعمله امتى؟ بوست مانسون بالظبط كده. طيب جالك بقى الورق بتاع الحاجات دي، لقينا السيمن اناليسيس شويه الكواليتي بتاعته مش حلوه، هتعمل ايه انت كجي بي؟ بالظبط ستوب سموكينج، ولو هو دايابيتك يبقى كنترول، وبالظبط كده وديله بقى يا اما كارنبيتا يا اما سيلينيوم اي سي اي لمده 3 شهور ويريبيت تاني السيمن اناليسيس. طيب لقيت الهيستوجرام الهيستروسالبنجوجرافي بتاعها مش حلو زي حاجه زي كده، هتعمل ايه؟ هتريفير لاي دي اف سنتر. طب لقيت الهيستوجرام نورمال، بس لقيت في التحاليل بتاعتها البروجستيرون
2 نانوجرام بير مليلتر في داي 21 هتعمل ايه؟ induction of ovulation بايه؟ كلوميد اللي هو كلوميفان او كلوميد. انت كجي بي هتعمله ولا لا؟ انت كجي بي بتعمله. الجي بي بيدي كلوميد، الجي بي يدي كلوميد، ما يديش حقن اللي هو الحاجات الحقن اللي هو جي ان ار اتش ام جي وكده، ما يديهاش. ليه؟ لان الكومبليكيشنز بتاعتها انت يو كان نوت ديل معاها، الكومبليكيشن بتاعتها عاليه وممكن يعمل هايبر ستيميوليشن سيندروم، فبالتالي ما تديش الحقن. لكن كلوميد ممكن تدي كلوميد، فبتدي كلوميد. ايه الدوز بتاعت الكلوميد اللي انت بتديها؟ ايه المينيمم دوز اوف كلوميد؟ اللي هي هاف 4 تايمز 50. ما هو التابلت 50، فبندي 1 تابلت افري 12 اورز. دي المينيمم دوز. المينيمم دوز اوف كلوميد 1 تابلت افري 12 اورز من داي 2 لمده 5 ايام، من داي 2 لمده 5 ايام. فهي دي الدوز اللي انت بتديها للكلوميد. خلاص؟ فبتدي لها اندكشن اوف اوفيليشن باي كلوميد، بتدي لها اندكشن اوف اوفيليشن باي كلوميد، لان الهايبر ستيميوليشن سيندروم معاه بيبقى قليل قوي قوي، وانت اساسا مدي الليست دوز بتاعتها. ولازم تبتدي بالليست دوز على فكره. يعني مش معنى مثلا البروجستيرون بتاعك طلع 1 ولا طلع صغير قوي ما تديوش الليست دوز. تاني هنقول الدوز بتاعتنا 50 هو التابلت 50 مللي جرام، فبتدي 1 تابلت افري 12 اورز لمده 5 ايام. ايوه ال5 ايام دول يبتدوا منين؟ برضه من داي 2 اوف ذا سايكل لمده 5 ايام. اوكي؟ ممكن ادي كلوميد كام مره قبل ما ريفير؟ كويس. هو دلوقتي انت بتدي الكلوميد الليست دوز، اوعى تبتدي بالماكسيمم دوز. هي ايه الماكسيمم دوز؟ 5 تابلتس بير داي، 5 تابلتس بير داي. خلاص دي الماكسيمم دوز. نيفر ايفر تبتدي بال5 تابلتس ابدا، لان انت يو نيفر نو الريسبونس بتاع عيانتك هيبقى شكله ايه ويعمل لك هايبر ستيميوليشن. فلازم تبتدي بالليست دوز دي. قد ايه السايكل دي؟ حصل بريجنسي اوكي، ما حصلش بريجنسي تريبيت 3 مرات، 3 شهور ورا بعض. لو في ال3 شهور ورا بعض برده ما حصلش بريجنسي، الشهر اللي بعده بنزود، بنديه كل 8 ساعات، يعني ندي 3 اقراص بدل ما ادينا قرصين. وبعدين نمشي بالقصه دي، نزود ما حصلش بريجنسي نزود لحد 4 اقراص، ما حصلش بريجنسي نزود لحد 5 اقراص 3 شهور. وبعدين يبقى فيلد كلوميد تريفير بريفيرال محترم جدا كده للاي في اف سنتر. كويس؟ عشان تقول لهم ان البيشنت دي عملت لها البرايمري ورك اب اوف انفيرتيليتي طلعت انوفيلاتري ويز فيلد كلوميد. فيلد كلوميد دي معناها ان هي شي توك الماكسيمم دوز اوف كلوميد فور 3 سكسيسيف سايكلز ونو ريسبونس، نو اوفيوليشن اند نو بريجنسي. فتبعتها بالريفيرال ده عشان هو ما يبتديش بقى بالكلوميد، يبتدي بالاتش ام جي او يبتدي بالحقن بقى. تحاول معاها سنه كامله بالكلوميد بالظبط كده. بتحاول طبعا لو هي كانت سنها كبير من الاول، مثلا جايه لك وهي 35 سنه ولا حاجه كده، مش هتعمل القصه دي. بس هي جايه لك وهي مثلا حاجه 20 سنه وبقى لها سنه، فبتبتدي انك انت تعملها اندكشن، خصوصا انك انت بتعملها اندكشن عشان هي فعلا انوفيلاتري، فبتجرب معاها الاندكشن. ما جراش حاجه خالص ان هي بدل ما تبعتيها وهي عندها 24 سنه بعتيها وهي عندها 25 سنه، ما جراش اي حاجه خالص، لان هم كده كانوا هيعملوا الكلام ده. يعني انت عملتي، مش انك انت ما عملتلهاش حاجه، لا انت ريفيرد هير ان هي فيلد كلوميد، فما يبتدوش بقى هم بالكلوميد، يبتدوا بقى بالاتش ام جي او بالستep اللي بعدها. فانت كجي بي هو ده البرايمري ورك اب اللي انت بتعمله، هرمونال بروفايل بالانتربريتيشن بتاعه. ومهم تعمل هرمونال بروفايل لان هي لو طلعت انوفيلاتري انت هتبتدي تديها كلوميفان سيتريت، وتديها كلوميفان سيتريت بالدوزز اللي احنا قلنا عليها لحد ريتشنج الماكسيمم دوز. لو مع الماكسيمم دوز فيلد اندكشن، يعني ما حصلش اوفيوليشن على الماكسيمم دوز دي، يبقى ساعتها هتريفير لاي في اف سنتر. لو لقيت ان هي عندها من الاول حاجه مشكله في الهيستروسالبنجوجرافي بتاعها، يبقى هتريفير برده لاي في اف سنتر. لو لقيت ان هي عندها مشكله في اليوترس، يعني لقيت مثلا في بوليب، لقيت في مش عارف سبميوكس مايوما في مكان الامبلانتيشن كده، هتريفير لجاينيكولوجيست بحيث ان هي تشيل بقى البوليب ولا تشيل لها السبميوكس مايوما اللي هي بريفنتنج الامبلانتيشن. لقيت السيمن اناليسيس بتاع جوزها مش حلو بس حاجه بسيطه، فبتديله فيتامينز ومالتي فيتامينز ومينرالز 3 شهور ويعيد تاني السيمن اناليسيس. اتحسن بتكمل معاهم عادي، ما اتحسنش تريفير لاندرولوجيست. احنا بنجرب 3 شهور وكل شهر بنزود الدوز. بالظبط، بعد 3 شهور تزود الدوز. يعني انت على نفس الدوز لمده 3 شهور وتعلي بعد 3 شهور لو ما فيش ريسبونس ليه. عشان كده الهايبر ستيميوليشن مش هيحصل، لان هيحصل ازاي اذا كنت انت ماشي معاها فيري جراديوال، فبالتالي فعلا الكومبليكيشن تحصل لو انت مره واحده ايه ده القرصين ما نفعوش، طب ما اديها 5 بقى المره الجايه، لا هيحصل لك كومبليكيشن. فانت عشان كده بتمشي بالقرصين 3 شهور، ما نفعوش 3 اقراص 3 شهور، ما نفعوش 4 اقراص 3 شهور، ما نفعوش 5 اقراص 3 شهور، ما نفعوش يبقى ريفير. واضح الانفيرتيليتي؟ سؤال بس في الهايبر ستيميوليشن سيندروم، هو ليه كل الكيسز بتيجي
ايديما واسايتس. هو الهايبر ستيميليشن سندروم اللي بيحصل فيها ان هو برضو الفاسكولاريتي الاندوثيليال فانكشن بتبقى افكتد بحيث انه بينكريز البرميابيليتي. بينكريز البرميابيليتي يعني بيحصل لها ايه؟ هيمو كونسنتريشن جوه لان السيلز بتفضل جوه لكن البلازما بيطلع لبره. ايوه يعني لما البلازما طلع لبره حصل ايه؟ عمل لك ايديما في كله بقى، ايديما سكين ايديما بلورال افيوجن اسايتس بتاع يعني كله ايديما. نفس الفكره على فكره اللي بيحصل في ايه؟ الباثوفيزيولوجي بتاعنا بالظبط في البي اي اتش فاسكولار اندوثيليال سيل دامج بيحصل نفس القصه برضه هيمو كونسنتريشن كده جوه وبره يبقى فيه ايديما. فهو نفس الحكايه بتحصل مع الهايبر ستيميليشن سندروم، فبنلاقي ان هو افكشن للبلاد فيسلز فبقى عندها هيمو كونسنتريشن جوه فبنخاف قوي يجي لها ثرومبوزس او كده ومن بره بقى عندها ايديما. فطبعا دي لازم تبقى ادميتد لاي سي يو عشان برضه بيبقى عندهم الكترولايت ديستربنس فيظبطوا بقى الالكترولايت ويدوها البومين وكده لحد ما كل ده يبقى ريزولف. ولو كانت هي بتاخد مع في الاي بي اف سنتر اندكشن اوف اوبريشن او كده لازم بيابرابتوا السايكل دي ويبطلوا الميديكيشنز اللي هي فيه. ده مش السكوب بتاعكم خالص، يعني ده مش السكوب بتاع جي بي الهايبر ستيميليشن، ده سكوب بتاع اي بي اف سنتر المانجمنت بتاع الهايبر ستيميليشن. واضح الانفيرتيليتي؟ يعني لما تجيلكوا كيس انفيرتيليتي في العياده تعرفوا تعملوا لها مانجمنت ازاي، سواء انفستيجيشن بالانتربريتيشن بتاعت ايتش انفستيجيشن والبرايمري تريتمنت سواء للهازبند اللي هو المالتي فيتامينز او ليها اللي هو الاندكشن اوف اوفيليشن. ده السكوب بتاعكم كجي بيز. سؤال؟ بي اي اتش اللي هو ايه؟ افندم؟ بي اي اتش اللي هو ايه؟ بريجنسي انديوست هايبرتنشن اللي هو هايبرتنشن ويز بريجنسي. في سؤال في الانفيرتيليتي؟ الكلوميد المينيمال دوز بتاعتنا قرصين في اليوم، هو القرص اصلا اللي موجود في السوق 50 مللي خلاص، فبتديها 1 تابلت every 12 hours for 5 days. يعني بتدي من day 2 of the cycle 1 tablet every 12 hours for 5 days. وبعدين طب يعني همونيتور ازاي؟ اقول لها فوتي يومين وتعالي لي عشان نعمل فوليكولومتري نشوف بقى الفوليكل حجمها قد ايه. يعني تجي لك على اليوم مثلا العاشر ال11 ال12 بتشوفي السايز اوف ذا فوليكلز. لو وصلت لحد 2 سم دي بقت السايز اوف ذا فوليكل حلو. لو ان هي لقيتها لا لسه السايز اوف ذا فوليكل صغير يبقى انت كده معناها انه الدوز دي مش نافعه ما بتكبرش الفوليكل. طب لقيت لا هي وصلت فعلا للسايز كويس بس ما حصلش بريجنسي خلاص استمر على هذه الدوز المره الجايه خلاص مع تايمد انتركورس. تقول لها ان هو يحصل انتركورس. يحصل انتركورس امتى؟ ايه التايمد انتركورس؟ ازاي اقول لها تايمد انتركورس؟ من اليوم العاشر لنزول البيريد day 10 of the cycle كويس. ده الاسبوع بدايه الاسبوع بتاع الاوفيوليشن، يعني الاسبوع ده هو اللي ممكن يحصل فيه بريجنسي فيحصل انتركورس يا اما يوم او يوم لا يا اما ديلي وانس ماكسيمم وانس. الاحسن دي افتر داي ولا ديلي؟ داي افتر داي احسن عشان الكواليتي اوف سبيرمز اللي بتطلع خلاص، لان لو ديلي او كذا مره في اليوم الكواليتي بتبقى مش حلوه بتاعت السبيرمز فمش هتعمل فيرتلايزيشن كويس. فاحسن ان هو يبقى داي افتر داي يوم او يوم لا كويس يحصل في خلال الاسبوع ده يحصل تايم انتركورس يوم او يوم لا عشان يحصل بريجنسي. اوكي طبعا لو حجم الفوليكل لقيته صغير لقيت ان انت وانت بتعمل لها الفوليكلومتري بتاعك لقيت حجم الفوليكل بتاعها 12 ولا 13 ما بيكبرش وهي اساسا المفروض الفوليكل بيحصل لها اوفيليشن من 18 ل 20 مللي خلاص. حجم الفوليكل اصلا كان صغير يبقى غالبا الدوز بتاعت الكلوميد بتاعتك دي كانت قليله بس تتاكد ان هي اخذت الدوز صح. اوكي واضح الانتربريتيشن والفولو اب بتاع الكلوميد اللي هو بتعمل لها فوليكولومتري وانت كجي بي لازم تعملوا الليفل 1 الترا ساوند اللي هو البيزك الترا ساوند انك تشوف اليوترس تشوف الاوفري تشوف الفوليكل تشوف البيبي. يعني هي دي الحاجات اللي انت المفروض تبقى عارفها في الالترا ساوند. سؤال في الانفيرتيليتي لان انتوا يو هاف تو مانج الكيسز بتاعت الانفيرتيليتي اللي هي البرايمري كيسز اوف انفيرتيليتي. شو الالترا ساوند؟ انا الترا ساوند ولا افندم؟ لا ما اتكلمناش عن الالترا ساوند لسه. لا الالترا ساوند ما اتكلمناش عليه. واضح؟ طيب لو عايزين تبصوا بس هي الالترا ساوند لازم نبص عليها كصور. شايفين المنظر ده؟ طبعا الفوليكل بتبان لك كوره كده لونها اسود. طيب هي دي سيست على الاوفري ولا دي فوليكل ولا دي ايه؟ بتقيسها. لو طلعت ان هي اكتر من 2.5 سم لا دي غالبا مش فوليكل دي اوفيريان سيست فانكشنال اوفيريان سيست بالمانجمنت بتاعها اللي قلناه المره. لكن لو طلعت فوليكل دي فوليكل حلوه قوي وفوليكل 2 سم وكده اهي دي اباوت تو اوفيليت. يعني ما دام انت هيحصل لك تبويض النهارده يحصل تايم انتركورس عشان الفوليكل دي هتوفيليت. دي حجمها كويس وحجمها كبير فبالتالي دي اللي بيحصل منها اوفيليشن. يا فندم البلاك اللي في النص ده ايه؟ ده فوليكل ودي فوليكلز ثانيه صغيره لسه ما كبرتش. فاحنا بنشوف الدوميننت فوليكل الكبيره ده الاوفري بس.
ده كله اوفري، الاوفري خلاص. فانت بتشوفي بقى الدوميننت فوليكل او الفوليكل الكبيره دي حجمها قد ايه، بنقيسها بالسونار. لو لقيتيها ان هي 18 مللي 20 مللي يعني 2 سم، دي اباوت اوفيليت ودي دوميننت فوليكل. مش مهم الفوليكلز الصغيرين، ما هو اكيد هيبقى في واحده كبيره والباقيين صغيرين، بنقيس الكبيره. الكبيره اخبارها ايه؟ لان هو الاوفيليشن بيديبند على الدوميننت فوليكل، هو ده اللي هيحصل النهارده. وانس ما حصل لها اوفيليشن الباقيين دول هيبقوا اتراتيك، مش هيكملوا كبر، مش هيكبروا بقى خلاص، لان ال اتش سيرج حصل، فبقيه الهرمونز خلاص هيبقى حصل لها ويزدرو. اوكي؟ فده ازاي ان احنا بنفولو اب لما بتدي كلوميد. ايوه ادي كلوميد وبعدين اعمل ايه يعني؟ ادي كلوميد واقول لها تعالي لي بقى على اليوم العاشر عشان تشوف الدوميننت فوليكل اخبارها ايه وحجمها وصل لقد ايه. لو لقيت ان هو 2 سم بتقول لها انه يحصل تايم انتركورس، لقيت ان حجمها صغير يبقى دي غالبا مش هيحصل اوفيليشن على الدوز دي بتاعه الكلوميد، فانت محتاج انك انت تروح مزود الدوز بتاعه الكلوميد. واضح؟ في سؤال؟ يبقى ده بالنسبه للانفيرتيليتي. في سؤال في الانفيرتيليتي؟ طيب اخر حاجه بقى هنتكلم عليها في قصه الجاينيكولوجيكال كلينيك اللي هو البرولابس. ايه انواع البرولابس؟ يوتراين وفاجينا، بالظبط كده. اللي احنا ممكن نشوفه في البرولابس ان هو يا اما يوتراين برولابس يا اما فاجينا برولابس، يا اما الفاجينا الوول تنزل. والفاجينا الوول دي وول واحده ولا اثنين ولا ايه؟ اهو اللاترال وولز دول مش وولز، دول بوردرز، لكن انا عندي انتيريور وول وبوستيريور وول. انتيريور وول دي ريليتد لمين؟ للبلادر، يورينري بلادر. فبالتالي لما تنزل الانتيريور وول اوف ذا بلادر بتبقى اسوشيت معاها ايه؟ سيستوسيل، اسوشيت معاها البوستيريور وول اوف ذا يورينري بلادر، فبالتالي يبقى اسمها سيستوسيل. لو عندنا برولابس اوف ذا انتيريور فاجينا وول بنسميه سيستوسيل. طب امال البوستيريور فاجينا وول ريليتد لمين؟ للريكتوم. فلو حصل برولابس للبوستيريور فاجينا وول ينزل معاه ايه؟ ريكتوسيل، الريكتوم بالظبط. وممكن قوي يبقوا الاثنين ينزلوا مع بعض، يبقى عندك انتيريور وبوستيريور او كومبايند سيستو ريكتوسيل. طب تعرف ازاي من قبل ما تقوم تفحص العيانه اذا كانت دي سيستوسيل ولا ريكتوسيل؟ سيمبتومز. لو هي مديالك يورينري سيمبتومز يبقى غالبا دي بنتكلم على سيستوسيل، لو مديالك ريكتال سيمبتومز يبقى غالبا بنتكلم على ريكتوسيل. اوكي؟ طيب ده بالنسبه للفاجينال برولابس، يعني هي ممكن الفاجينال وول تنزل واليوترس مكانه؟ ممكن طبعا، ممكن جدا ان الفاجينال وول هي اللي تنزل واليوترس بالليجمنتس بتاعته السترونج ليجمنتس، سواء اليوترس سيكرال والماكن رادز والبيوبو سيرفايكال دول في مكانهم وكويس واليوترس في مكانه. طب ممكن العكس ان اليوترس يسقط، اليوترس يبرولابس والفاجينال وول مكانهم؟ ممكن برضه. اليوتراين برولابس امال ايه التايبس بتاعته؟ يعني قلنا الفاجينال برولابس التايبس بتاعته سيستوسيل وريكتوسيل ودول يورينري سيمبتوم ودول ريكتال سيمبتومز. طب امال اليوتراين؟ فيرست وسكند وثيرد ديجري. ازاي بعرف ده فيرست ولا سكند ولا ثيرد؟ الثيرد ده بره خالص، ده اللي هو لو العينه حصلت او حتى من غير ما تحزق وانت لما تنيمها تلاقي ان اليوترس كله لحد الفندس طالع لك بره الفالفا، ده الثيرد ديجري. طب امال الفيرست والسكند؟ السكند السيرفكس هو اللي يطلع بره، لكن بقيه اليوترس بيبقى جوه الفاجينا، يعني بس السيرفكس هو اللي انت تشوفه اوتسايد ذا فالفا، بس بقيه اليوترس ده جوه. امال الفيرست؟ نزل شويه تحت. شويه تحت ايه الريفرنس بوينت بتاعي؟ اسكال سباين، بالظبط كده، اسكال سباين. الاكسترنال اس هو ده اللي هينزل. ايوه الاكسترنال اس، احنا بنشوف الاكسترنال اس او السيرفكس، اللور اند اوف ذا سيرفكس بيبقى على الليفل مع بي في، على الليفل بتاع الاسكال سباين. بعرف ازاي الاسكال سباين؟ ان هو في زي شوكه كده في اللاترال بلفيك هول، فانت بتبص الاسكال سباين فين والاكسترنال اس فين. لو الاثنين على نفس الليفل ده نورمال، ده مفيش برولابس. لو قلت العينه تحزق لقيت ان لا بينزل السيرفكس عن الليفل بتاع الاسكال سباين، فدي عندها فيرست ديجري يوتراين برولابس. لو لقيت ان لا بينزل لدرجه ان انت شايف السيرفكس بره الفالفا لكن بقيه اليوترس جوه، يبقى ده سكند ديجري يوتراين برولابس. لقيت كله حتى الفندس بره، ده اسمه بروسيدنشيا او ثيرد ديجري يوتراين برولابس. فده الانواع بس بتاعت البرولابس اللي هو عندنا سيستوسيل وعندنا ريكتوسيل وعندنا يوتراين برولابس. Are you going to manage البرولابس؟ هو المانج بتاعه ايه الاول؟ سيرجيكال، كله سيرجيكال. هتعمل برولابس؟ لا مش بتعمل برولابس، بس عشان تبقى عارف لما تجيلك العيانه تريفير كده بريفيرال محترم، دي عندها مثلا سيستوريكتوسيل، دي عندها مش عارف يوتراين برولابس فيرست ديجري او سكند ديجري او ثيرد ديجري، هو ده المطلوب منه. بس لو طلع عندها خلي بالكم اسوشيتد ستريس يورينري انكونتيننس بنعمل ايه؟ يعني ايه ستريس يورينري انكونتيننس الاول؟ لما ايوه بالظبط كده، لما تكف بيبقى في involuntary escape of urine. لو جات لك العينه بهذه الشكوى ان هي بتقول لك ايه، انا لو كحيت او عطست لا بلاقي البول بيسبقني، ساعتها دي عندها urinary incontinence. انهي نوع؟ هو النوعين اللي شهيرين جدا، يا اما stress urinary incontinence اللي هو due to weakness of the sphincter، فالتريتمنت بتاعه بيبقى surgical،
كويس، يا اما ديتروزال اوفر اكتيفيتي، يعني المصل الانفولانتري ماسل بتاعت البلادر دي على طول عندها هايبر اكتيفيتي او اوفر اكتيفيتي، فالتريتمنت بتاعها بيبقى ايه ده؟ ميديكال اللي هو باراسمباثوليتيك او اللي هو حاجه ميديكال، فده انت ممكن تعمله، ده اللي انت ممكن تعمله. عشان كده احنا البرولابس بنجيب سيرته، لان انت لو جات لك هي بستريس يورينري انكونتيننس يبقى ومعاه يعني برولابس او معاه ستريس يورينري انكونتيننس، مهم ان انا اعمل لها يورين اناليسيس ويورو داينامكس. خلاص، يورين اناليسيس عشان اشوف ده فيه انفكشن ولا لا، لان اشهر حاجه تعمل ستريس يورينري انكونتيننس يكون هي عندها يو تي اي. فطبعا اليو تي اي انت هتعالجه، ما مش ممكن تبعتها لحد يعالج اليو تي اي، امال انت بتعمل ايه؟ انت لازم تعالج اليو تي اي. فانت بالتالي بتعمل لها يورين اناليسيس، طلع عندها باس سيلز، ممكن تعمل لها كالتشر وسنسيتيفيتي وتدي لها الانتي بايوتيك اللي ريليتد. طب افرض ان هو لقيت ان هو مع اليورو داينامكس لا لسه برضه هي عندها ستريس يعني عالجت الانفكشن ولسه برضه هي عندها ستريس يورينري انكونتيننس او عندها يورينري انكونتيننس، ابعتها تعمل يورو داينامكس. اليورو داينامكس الريبورت هيرجع لك يقول لك ان هي عندها ستريس يورينري انكونتيننس او اسمه الثاني يورو دايناميك انكونتيننس اللي هو due to weakness of this finger. ده تريتمنت سيرجيكال ريفير لحد ان هو جاينيكولوجيست يعمل لها العمليه. جالك الريبورت ان هي دي due to over active bladder او detrusal instability، يبقى ساعتها بتكتب لها الباراسمباثوليتيك اللي هو الديتروزيتول 1 tablet every 12 hours for 3 weeks. انت اللي تكتبه بقى، انت مش هتبعته لحد. يعني لو هي رجع لك الريبورت بتاع اليورو داينامكس ان هي عندها urge incontinence او اوفر اكتيف بلادر او ديتروزال انستابيليتي كلهم حاجه واحده، التريتمنت بتاعنا ميديكال اللي هو بتكتب لها الباراسمباثوليتيك ده اللي هو زي اللي موجود في السوق اسمه ديتروزيتول، فبتكتبه 1 tablet every 12 hours for 3 weeks، هي دي الدوز بتاعته. بترجع لك العينه ان هي بقت متحسنه او ما بترجعلكش لان هي فعلا متحسنه. فكل الرول بتاعك في قصه البرولابس اند ستريس انكونت او يورينري انكونتنس انك انت تشوف دي يوتراين ولا فاجينال برولابس عشان في الريفيرال بتاعك، ولو هي معاها ستريس انكونتنس او معاها يورينري انكونتنس تعمل لها يورين اناليسيس اند تريت اليو تي اي اف بريزنت، وتعمل لها يورو داينامكس. لو طلعت اورج انكونتنس بتكتب لها التريتمنت بتاعها، لو طلعت لا دي بس ديو تو السفنكتر هو اللي فيه مشكله يبقى بتريفير فور اوبريشن. دكتور ريفير مين اولا؟ بتريفير لحد يورو جاينيكولوجيست او جاينيكولوجيست. ايه الجاينيكولوجيست؟ ثانيا معلش ده تاني اسمه ديتروزيتول، هي ديتروزر مثلا ديتروزيتول. اوكي، 1 تابلت كل ايه؟ كل 12 ساعه لمده 3 اسابيع. في سؤال يا دكاتره في البرولابس؟ دكتور واحنا اللي هو لو هي عندها ايرلي بس مش معاه صح؟ مش معاه ايه؟ انفكشن. لا انفكشن تريتد فيرست، يعني انت ممكن تتريتي الانفكشن والارش ده يروح، لان من ضمن الاسباب اريتيشن، فممكن الاريتيشن ده تكون ديو تو انفكشن. لو الاريتيشن ده مش ديو تو انفكشن هي المصل نفسها فيها اريتابيليتي، فساعتها الديتروزيتول ده الرول بتاعه. اوكي، لان ممكن تبقى الاوفر اكتيف بلادر دي يا دكاتره الاريتيشن ده ديو تو الانفكشن اللي موجوده، فونس يو تريت الانفكشن خلاص هي شي ويل بي تريتد. بس افرض ان هو بعد ما انت يتريتد الانفكشن برضه السيمتوم ده لسه موجود، يبقى ساعتها هتجو فور تكتب لها حاجه عشان تنهبت الاوفر اكتيفيتي بتاعت البلادر دي. واضح؟ هتريد الانفكشن تبع البشر تبع الكالتشر. ممكن طبعا نبتدي امباريكال، لو هنبتدي امباريكال هو ايه الموست كومن بكتيريا اللي بتعمل لنا ايكولاي بالظبط كده، فبالتالي نكتب لها يا اما حاجه بنسلين او كيفالوسبورينز. فعشان كده ده يعني ممكن تروح كاتب لها امبيسلين او اي حاجه بنسلين او كيفالوسبورين زي السيبروبي او وات ايفر، يعني دول الحاجات اللي انت اللي 90% ديو تو ايكولاي، فممكن تبتدي امباريكال بده لحد ما تطلع كالتشر وسنسيتيفيتي، غالبا هتبقى سنسيتيف للانتي بايوتيك اللي انت اديتيها. في سؤال؟ يبقى احنا كده خلصنا الجايني كلينيك، لان الحاجات اللي انت بتشوفها في الجايني كلينيك يا اما انفكشن فاجينال انفكشن وسيرفايكال انفكشن، يا اما ابنورمال يوتراين بليدنج، يا اما حاجه سيكينج كونتراسبشن، يا اما سيكينج فيرتيليتي او برولابس. هو الجايني كلينيك ما بتخرجش عن الحاجات دي. قليل قوي بقى لو جالك مثلا حاله امينوريه، هتعمل ايه في الامينوريه؟ لو جات لك كيس اوف امينوريه هتعمل ايه؟ اول حاجه نعملها ايه؟ برايمري او سكندري. طب السكندري اول حاجه تعملها لها ايه؟ بريجنسي تيست. بالظبط كده، لو سكندري يبقى تعملها بريجنسي تيست كويس، او بقى وممكن تعملها بعد كده تي اس اتش وبرولاكتين لان ممكن تبقى حاجه من الاسباب دي. طب لو برايمري امينوريه اعمل لها ايه؟ اول حاجه ابص على السكندري سكشوال كاركترز. طبعا ليه ابص على السكندري سكشوال كاركترز؟ مش بس كريبتومينوريا، يعني طبعا عشان الكريبتومينوريا هو اولا بس عشان مراجعه سريعه كده هو ازاي المنسس دي بتنزل. احنا عندنا اكسس اسمه هايبوثالامو هايبوفيزيال اوفيريان اكسس. خلاص
فلازم الاكسس ده الهرمون الاكسس، يعني لازم تبقى جي ان ار اتش بالسيتيليتي نورمال عشان تستيميوليت البيتيوتري جلاند تسكريت اف اس اتش وال اتش بالنورمال برضه سايكلز بتاعتها، عشان تستيميوليت الاوفري تسكريت استروجين بروجستيرون. الاستروجين بروجستيرون ده يروح على الاندوميتريوم، يورك على الاندوميتريوم يخليه بروليفريتيف وبعدين سكريتوري وبعدين تنزل المنسس ده ثرو التراكت اللي هو بيبقى بيتن تراكت، مفيش عندي ولا سيرفايكال اتريزيا ولا ترانسفيرس فاجينال سابتم ولا امبيرفورت هايمن، فهو ده ازاي المنسس بتنزل. فلازم يبقى عندي نورمال هرمونال اكسس اللي هو الهايبوثالاموس والبيتيوتري والاوفري، لازم يبقى عندي يوترس ريسبوندينج اندوميتريوم كويس، ولازم يبقى عندي اوت فلو تراكت بيتنت ما يكونش فيه اي اوبستراكشن في الاوت فلو تراكت. ليه الفيرست ستيب اللي انا بعملها ان انا ببص على السكندري سيكشوال كاركترز؟ عشان اعرف ده الاكسس هو اللي فيه مشكله، الاوفري فما فوقه، لان لو هو ما عندهاش سكندري سيكشوال كاركترز ده معناه ايه؟ ان الاوفري ما فيش هرمونز، فبالتالي ما عملتش السكندري سيكشوال كاركترز، لان انت محتاج الهرمونز بتاعت الاوفري عشان تعمل السكندري سيكشوال كاركترز. فلو ما فيش سكندري سيكشوال كاركترز يبقى الاوفريز دي مش شغاله، يا اما الاوفريز مش شغاله او البيتيوتري او الهايبوثالاموس، يعني كل الاكسس مش شغاله. طب لو هي عندها سكندري سيكشوال كاركترز يبقى انا الاكسس بتاعي شغال صح ولا لا؟ يبقى المشكله عندي يا اما يوتراين يا اما اوت فلو تراكت اوبستراكشن. فعشان كده اول ستيب بتعملها ما توقفوش قدام حاله الامينوريه دي وايه ده هنعمل ايه؟ يعني النواب ساعات بيعملوا كده، انت اهم حاجه تبص على السكندري سيكشوال كاركترز موجوده تحمد ربنا، لان انت كده عندك الاكسس، لان طبعا المشكله لو الاكسس عندي فيه مشكله هو انهي ليفل ده ولا ده ولا ده وهعمل ايه وكده. لكن انت لو لقيت السكندري سيكشوال كاركترز موجوده هايل، يبقى ساعتها تقول لها روح تعمل ايه؟ سونار. تعمليها طبعا اكزامينشن تطمن ان هي مش كريبتومينوريا مش امبيرفورت هايمن، وروحي اعملي سونار عشان تشوفي اليوترس موجود ولا مش موجود وكده. خلاص؟ فاول حاجه بتعملها لكيس اوف امينوريا لو سكندري طبعا بريجنسي تيست، لو برايمري امينوريا تبص على السكندري سيكشوال كاركترز، طلعت موجوده يبقى بتعمل لها اكزامينشن عشان الامبيرفورت هايمن، وتبعتها تعمل الترا ساوند عشان تطمن اليوترس ده موجود ولا هي مش موجود. لو طلع انا كجي بي مسموح لي ان انا اشوف في امبيرفورت هايمن؟ طبعا دكاتره انتوا خلي بالكم الجي بي ده دكتور ولا مش دكتور؟ لا انا قصدي ميديكال ليجل. ثانيه واحده بس، لا انت احنا ما بنكتبش ريبورت، انا كدكتوره نساء استشاري نساء وتوليد لا اكتب ريبورت عن الهايمن، الفورنسيك هو اللي بيعمل كده. انا ما بكتبش ريبورت عن الهايمن يا دكاتره، انا مش وظيفتي، وميديكال ليجلي مش المفروض ان دكتور النساء بيكتب ريبورت عن الهايمن، اللي يكتب ريبورت عن الهايمن او عن اي حاجه هو دكتور الفورنسيك، مالناش دعوه بالقصه دي. لكن هل ده معناه ان انا ما اعملش اكزامينيشن؟ لا طبعا اعمل اكزامينيشن، وانتوا كجي بي بتعملوا اكزامينيشن، انت هتعمل اكزامينيشن مع الحاجات بتاعت الاكزامينيشن، هو يبقى موجوده مامتها موجوده شابرون ولا النيرس تبقى موجوده، دي الحاجات. لكن لازم تعملي اكزامينيشن طبعا. مش معنى بنعمل اكزامينيشن للبريست بعمل بي في اكزامينيشن بعمل بي ار اكزامينيشن، طب مش معنى الهايمن ما ببصش عليه؟ لا ببص عليه، ببص عليه، ما انا دكتور وعارف يعني ايه هايمن، وعارف يعني ايه ان الهايمن ده انتكت ولا الهايمن ده مش عارف ديفلوريتد ولا الهايمن ده امبيرفورت هايمن، ما لازم انك انت تعمل اكزامينيشن. عشان كده مهم في العياده انكم يعني تعملوا اكزامينيشن للعيانين، وقبل البي في على طول انت انسبكت، دايما تعود انك انت تنسبكت، تشوف الفالفا، تشوف اذا كان سيركمسايزد ولا لا، لان كتير قوي بيجوا مثلا في قصه الانفيرتيليتي دي بيكومبلينوا وتبقى عندهم سكشوال بروبلم برضه، لكن هم زي نوت كومبليننج من السكشوال بروبلم، او تجي لك كتير قوي تقول لك بين وما تبقاش فاهم ايه بين، يعني في ايه بين، وهي تبقى اساسيها مثلا ديسبارونيا او فريجيديتي او حاجه من كده. فانت مهم انك انت تعرف النورمال شكله ايه عشان تقدر انك انت تديتكت الابنورماليتي اللي موجوده، يعني تقدر تديتكت اذا كانت ده ابنورمال مثلا عامله هي سيركمسيشن ولا لا، في ابنورماليتي. لان في اللي حضروا معانا المره اللي فاتت العياده كان في واحده جايبه بنتها بتقول دي محتاجه سيركمسيشن ولا لا. طبعا هو باي ديفولت بتنصح بعمل السيركمسيشن ولا عدم عمل السيركمسيشن؟ عدم بالظبط كده، لانه يعني مثلا انا بقالي قد ايه بشتغل نسا كتير، يعني ولا 15 20 سنه كده ما شفتش واحده جايه محتاجه سيركمسيشن، غير لو عند الولاده كانت عندها كونجنتال ادرينال هايبوبليزيا مثلا وامبيجوس جينيتاليا وكلام من ده. لكن حد يبقى محتاج سيركمسيشن لا، هم بيبقوا متخيلين ان هو لازم تبقى فلات، لا مفيش حاجه اسمها فلات، هو في اورجنز موجوده، الاورجنز دي عشان هي موجوده، عشان في اورجنز، عشان في كليتورس، عشان في ليبيا ماجورا، عشان في ليبيا ماينورا، دول لازم يبقوا موجودين، مش ان ليبيا ماينورا طالعه شويه او الكليتورس طالع شويه يبقى لازم يتشالوا، ما هو لازم يبقى طالع شويه، ما هو لازم تبقى طالعه شويه، ما هو ده طبيعي عشان دول اورجنز موجوده. ايوه ايه وظيفه هذه الاورجنز؟ يعني هل دول مسؤولين عن الديزاير ولا مسؤولين عن الساتسفاكشن؟ يعني الديزاير بيجي منهم؟ لا لان هو مهم قوي، لان كتير قوي بيبقوا جايين دي عشان نقلل الديزاير عندها فمش عارف ايه، لا هي الديزاير ده سنترال،
لكن الساتسفاكشن والاراوزل وكده ده بيبقى هو ده اللي بريفرال. فهي بيبقى عندها بيحصل لهم مشكله في الجواز. ليه؟ لان هي الديزاير موجود، لان هي البرين احنا ما شلناهوش، هو موجود، فبالتالي الديزاير هيفضل موجود. بس تيجي بقى في الساتسفاكشن هي دي بقى اللي مش موجوده، لان هي مهما حصل ما هو ما فيش الاورجنز اللي هي بتبقى بتاعه الاراوزل والساتسفاكشن، فدي مش موجوده. فيكمبلين الهازبند من فريجيديتي، لان هو مهما حصل في الانتركورس هي ما بتبقاش ساتيسفايد خالص، بس بيبقى عندها ديزاير لكن مش ساتسفاكشن، وهي برده بتبقى متضايقه وبيجي لها بقى بلفيك كونجيشن وبلفيك بين وكده، وتجي لك ببلفيك بين لان عندها بلفيك كونجيشن، لان على طول بيبقى في بلفيك كونجيشن، لكن عمر ما بيبقى يحصل لها بقى الاورجازم ومش عارف الساتسفاكشن وكده، ما بيحصلش السايكل بتاعه السكشوال سايكل نورمال عشان الاورجنز ده انت شلتهم. فبالتالي والعيانه مش عارفه في حد منكم كان موجود واحنا بنكشف على العيانه، في واحده دخلت معايا مامتها كانت يعني محترمه جدا فيري كلتشر، اللي هو انا دخلت طبعا مامتها معاها لان هي فيرجن ولازم الام تبقى موجوده، فبتقول لي فقلت لها بصي ده كليترس وده مش عارف ايه وده الليبيا ماينورا مش محتاجه انها تتشال لان هو ده نورمال. قالت لي بس هما في ديسكريبنسي الاثنين مش قد بعض. اي على فكره لو انتوا ركزتوا قوي في عينيكم الاثنين ودانكم الاثنين براست الاثنين هتلاقوهم مش سيمتريكال تيبيكال زي بعض، لازم يبقى في ديسكريبنسي بسيطه عادي، وصلنا الاحجام الحاجات دي صغيره فاكيد الديسكريبنسي ممكن تبان، ده طبيعي. فطبيعي ان يبقى الاثنين الليبيا ماينورا مش قد بعض بالظبط، فده عادي، ده برده عادي. ايوه يعني محتاجين نشيل دي ولا نشيل منها عشان يبقى ده. قلت لها لا يا مدام مش محتاجين تشيلي منها حاجه، ده طبيعي ان هم ما يبقوش قد بعض خالص، لان ده العادي. احنا لو شلناها هيحصل لها مشكله بعد كده في المارج والسكشوال انتركورس وكده. فقالت لي فعلا انا عندي المشكله دي لان انا كنت سيركمسايزد، فانا مش عايزه بنتي تبقى كده. فده مهم يعني. انا كنت زمان وانا صغيره لو حد جه يتكلم معايا على سيركمسيشن اقعد اقول له لا ده هيعمل لها مشكله مع الجواز وهيعمل لها مشكله بعد كده ويبقى في فايبروزس. عشان كده معظم الستات اللي تحت بتلاقي بنعمل لهم ابيزيوتومي لان البرينيه ما بقاش الاستيك بقى، ما هو في فايبروزس ايفن حتى لو الفايبروزس ده انتيرير ما هو كل البرينيه مش الاستيك، فبتلاقي انك انت محتاج تعمل ابيزيوتومي. احنا وي ار نوت ابيوزنج الابيزيوتومي قد ما هو معظم الستات سيركمسايزد، فبالتالي الاريا دي فايبروز فمش الاستيك. يعني مثلا لو اشتغلت في الدول العربيه والسعوديه كمان ومش عارف الامارات وكده هم ما بيعملوش سيركمسيشن، فبتلاقي عندهم الريت اوف ابيزيوتومي قليل جدا. ليه؟ لان هو فعلا الاريا كلها الاستيك وكده ومفيش فايبروزس موجود في المنطقه دي. لكن احنا عشان بنعمل كتير فعلا سيركمسيشن للاسف لحد دلوقتي فبتلاقوا الاريا فايبروز، فهيعمل لها مشكله في المارج بتاعها والسكشوال انتركورس والسكشوال لايف بتاعتها، هيعمل لها مشكله مع الدليفري كويس وريجيد برينيوم، ممكن قوي يبقى عندها فايبروزس وديسبارونيا، فكلها مشاكل. غير بقى اللي هو immediate complication اللي هو لو حصل لها سيفير بليدنج او كده زي الحكايات اللي بتسمعوها عن مش عارف مين ماتت وهي بيحصل لها سيركمسيشن والكلام ده. فمهم قوي ان احنا نبقى عارفين الاناتومي. ايوه بمعنى انك انت تعمل اكزامينشن، طبعا بنعمل اكزامينشن، لازم تعمل اكزامينشن، لازم تبقى عارف النورمال هايمن والنورمال ليبيا والنورمال كليترس وكده، واذا كان في اي حاجه فيها اي ابنورماليتي كويس. وبتقول لها اذا كان لا دي امبيرفكت هايمن فتريفير لجاينيكولوجيست عشان يعمل لها هايمنوتومي، فهتريفير بس هتريفير ب يعني ريفير المحترم انت ماضي عليه كويس. طالما اسمك موجود على حاجه لازم يبقى حاجه محترمه، فانت اسمك ده محترم جدا، فبالتالي انت اول واحد هتريسبكت يور نيم ويور سيجنتشر اللي انت حاططها، واي حد بقى تبعت له ريفير ده هيقول دكتور ده محترم قوي، بس هو بعت بريفرنس ازاي. وطبعا لو هي كريبتومنوريا اتس فيري اورجنت ان هي تروح وتتعالج عشان ما يجيلهاش اندوميتريوزس وانفكشن وحاجات كده. فطبعا بنعمل اكزامينيشن، انت يور رول انت كجي بي بتعمل اكزامينيشن كله سواء لميل او فيميل، لصغيرين لكبار لفيرجن لمش فيرجن، انت لازم تعمل اكزامينيشن. طيب يبقى الامينوريا بنعمل اول لو هي برايمري امينوريا بنبص على سكندري سيكشوال كاركترز موجوده، يبقى كده بنعمل اكزامينيشن نطمن ان هو مش امبيرفورت هايمن، ونعمل الترا ساوند عشان نشوف اذا كان اليوترس ده يعني موجود ولا مش موجود. اوكي. لو هي بقى without secondary sexual characters هو اللي هيبقى عندنا مشكله. تطلب لها ايه هرمونال بروفايل؟ FSH ولا اتش. لو لقيتيهم عاليين يبقى اوفيريان ولا بالظبط كده يبقى اوفيريان. لو لقيتهم ان هم قليلين يبقى فوق بقى. جنرال اتش ما بيطلبش لان هو ده ليبايل ومش موجود في البريفيرال سيركيليشن، فهو بتعتمد بس على الاف اس اتش والال اتش، فبتعمله طبعا هي لو عندها اف اس اتش والال اتش قليلين هنبقى قلقانين من بقيه الحاجات برده بتاعت البيتيوتري اللي هو الاي سي تي اتش ومش عارف تي اس اتش وكده، فدي محتاجه ريبليسمنت لكل الكلام ده، التراكشن والكلام من ده، ريفير بقى لحد اندوكراين. فده لو هي برايمري امينوريا
فاللي انت لازم تعمله تشوف السكندري سكشوال كاركترز بتاعتها عشان تقدر تجايد هير توديها ايه لجاينيكولوجيست ولا حد اندوكراينولوجيست لان عندها مشاكل ثانيه كتيره، ولا تجايد هير ازاي، لان انت ترايجنج الجي بي ده اللي هو لو هي محتاجه حد سبيشالايز تعرف انك انت تجايد هير، لان هي ممكن ما تبقاش عارفه هي تروح لمين او تعمل دكتور ولو سكندري امينوريا اول حاجه بريجنسي تيست وتي اس اتش وبرولاكتين. اوكي يعني البريجنسي تيست لان غالبا هتبقى بريجننت، ايه اللي يخليها يعني امينوريا سكندري امينوريا، فغالبا دي هتبقى بريجننت وبتعملها تي اس اتش وبرولاكتين. لو بقى مشكله عندها في الثايرويد او في البرولاكتين ده برده ممكن يخلي يجي لها امينوريا. اوكي في سؤال يا دكاتره؟ انا بتهيألي كده عياده الجايني كلها خلصت. في اي حاجات ثانيه شفتوها في عياده الجاينيكولوجي؟ احنا اتكلمنا كده على انفكشن وبليدنج وكونتراسبشن وانفيرتيليتي وبرولابس وامينوريا، فهي دي كل عياده الجاينيكولوجي، ما فيش اي حاجه ثانيه ممكن انك انت تشوفها في عياده الجايني. ايه السكندري سكشوال كاركترستكس اللي ممكن نعتمد عليها؟ البريست ديفلوبمنت والبيوبيك هير والاكزيلري هير. هو ليهم على فكره اوردر، يعني هي بيظهر الاول البريست من فوق لتحت، على فكره هم بيظهروا بالاوردر، البريست وبعدين البيوبيك هير وبعدين المانسس وبعدين الاكزيلري، نرجع لفوق تاني للاكزيلري هير. فانت اول حاجه تبص عليها البريست لان اول حاجه بتحصل اللي هو التيلارك او البريست ديفلوبمنت، وبعدين بعد كده البيوبيك هير وبعدين المانسس تنزل كويس، وبعدين بعد كده اخر حاجه الاكزيلري هير. فانت لو هي جايه لك بامينوريا اطمن البريست والبيوبيك هير موجودين ولا لا، لو موجودين هتطمن الام ان هو في سكندري سكشوال كاركترز فغالبا المانسس هتنزل او كده. لكن لو لقيت ان هي عندها بريست وبيوبيك هير ومفيش مانسس وعندها اكزيلري هير ده نورمال؟ ده ابنورمال، ده كده في فعلا امينوريا، لانه كان المفروض ان هو المانسس تبقى موجوده، لان باي اوردر لازم ان هي المانسس تبقى موجوده قبل ما يبقى الاكزيلري هير موجود، فكده غالبا في مشكله ما حصلت فممكن فعلا تبقى كريبتومينوريا. اوكي يعني لو لقينا في مشكله ان هو الاكزيلري هير ظهر هنبص على طول على السونار عشان ما هو دول السكندري سكشوال كاركترز اللي انت بتبصي عليه. فدول السكندري سكشوال كاركترز بنبص عليه، لقينا بريست ولقينا بيوبيك هير ولقينا اكزيلري هير، طب المانسس راحت فين؟ ما كان المفروض المانسس تبقى موجوده، فساعتها نبص بقى هو في كريبتومينوريا ولا لا، في بيرفكتايمن يعني ولا لا، وتبصي على الالترا ساوند نشوف اذا كان بريزنس اور ابسنس اوف يوترس، يعني ما تكونش بقى موليرين اجانسز ولا اندروجين انسنسيتيفيتي ولا حاجه من دي. في سؤال يا دكاتره؟ خلاص عياده الجايني تمام، نقفل عياده الجايني ونفتح عياده الابس. طيب اوبستريك بقى. طيب عياده الاوبستريكس بقى. عياده الاوبستريكس انتوا المفروض كدكاتره امتياز تمشوا عياده الاوبستريكس لوحدكم، لان عياده الابس سهله جدا. انت اولا اللي بتعمله هل هو هاي ريسك بريجنسي ولا النورمال بريجنسي؟ انت كجي بي يو ار فولوينج اب انتي ناتال كير فور هاي ريسك بريجنسي ولا فور نورمال بريجنسي؟ فور نورمال بريجنسي بالظبط كده، انت يو ار فولوينج اب فور نورمال بريجنسي، فحتى لما توزعوا في التكليف وكده في الوحدات الصحيه هيجي لك عيانين او الستات دول مش عيانين دول ستات عاديين بيتابعوا متابعه حمل عاديه. في بيزكس كده لازم تبقى عارفينها في متابعه الحمل العاديه، ايه هي؟ يعني اول لما تجيلك في المتابعات هو اولا ايه الانتي نيتال كير بروجرام ده، يعني بتقول للعيانه هتجيلك كل قد ايه، اول ما عملت بريجنسي تيست مبروك يا مدام انت حامل، هتجيلك كل قد ايه؟ كل اول 6 شهور بتجيلك كل شهر، يعني بتجيلك شهريا لحد الشهر السادس. طيب وفي السابع والثامن كل اسبوعين، وفي التاسع كل اسبوع بالظبط كده. فهو ده الانتي نيتال كير بروجرامز، او هي دي الفيزيتس اللي انت بتقول للست عليها اول ما بتاع البريجنسي تيست بتاعها يبقى بوزيتيف. ما دام انت هتعملي متابعه حمل، او يعني ايه دكتور متابعه حمل دي؟ يعني هشوفك مره كل شهر، وبعدين لحد الشهر السادس، في الشهر السابع والثامن مره كل اسبوعين، وفي الشهر التاسع هتجيلي مره كل اسبوع. ايوه هنعمل ايه في هذه المتابعه؟ يعني انت ايه اللي بتعمله بقى لما بتجيلك في كل فيزيت من دول؟ ضغطها ووزنها واطلب منها سي بي سي ويورين اناليسيس، دول الانفستيجيشن. حتى هتقول لها كل مره وانت جايه لي ابقي عامله السي بي سي صوره دم الكامله واليورين اناليسيس دول. طب ليه سي بي سي ويورين اناليسيس؟ لو انامك ايفن حتى لو هي شيز نوت كومبليننج، يعني هي 10 هيموجلوبين وهي متعوده طول عمرها هيموجلوبين 10، لا ما ينفعش في الحمل تبقي 10، لان انت مع الولاده هيبقى في لوس اوف بلاد، سواء كانت فاجينال ديليفري 500 سم او سيزاريان سكشن ده 1000 سم، فبالتالي ما ينفعش تدخل واحده انامك في ليبر والا يجي لها بوست بارتم هامرج، اتونيك بوست بارتم هامرج. لازم اليوترس ده يوصل له اكسجين كويس، يعني يبقى في كميه هيموجلوبين كافيه عشان ما يبقاش في اتونيك بوست بارتم وان هو يكونتراكت معاه. فبالتالي حتى لو هي انيميا non symptomatizing it should be treated.
بلس يورين اناليسيس. ليه يورين اناليسيس؟ يو تي اي برضه حتى لو هي اسيمتوماتيك بكتيريوريا، لان اليو تي اي ده هتبقى كومبليننج اوف فريكونسي ديسيوريا وكلام من ده، لكن ايفن في الاسيمتوماتيك بكتيريوريا ات شود بي تريتد، لان 25 ل 35% من الاسيمتوماتيك بكتيريوريا بتحولوا لبايلونيفرايتس مع كومبليكيشن ماتيرنال وفيتال ليهم، فبالتالي من قبل ما يبقوا سيمتوماتايزنج من وهو اسيمتوماتيك بكتيريوريا لازم تديلها تريتمنت. فعشان كده ده روتين تعمل الحاجتين دول، سي بي سي ويورين اناليسيس، وتاخد تريتمنت لو لقينا ان في انيميا، وتاخد تريتمنت لو لقينا انه في عندها باس ان يورين ايفن لو هو مش سيمتوماتايز. بس خلي بالك اليورين اناليسيس ده برده سكريننج، ليه هيوريك اذا كان في جلوكوز اليورين ولا لا، هيوريك اذا كان في البومين ان يورين ولا لا، عشان تبقى انت برده شايف لما تخش شيء منك في جيستيشنال دايابيتس ما تخشش في بري كلامسيا بالظبط كده. لكن الاساسي بنعمله عشان تبص على في الباس سيلز اذا كانت موجوده ولا مش موجوده، ولو لقيت ان هو في باس سيلز يبقى ساعتها لازم تاخد تريتمنت ايفن لو هي كانت مش سيمتوماتايزد. ايه التريتمنت اللي هتديه لها لو لقيت يو تي اي؟ نفس لا بس هتديلها ايه؟ قول. برضه بالظبط كده امبيسيلين كويس، امبيسيلين فيري سيف ايفن ده كاتيجوري بي، ده حتى في الفيرست ترايمستر كاتيجوري بي، فتكتب له اهو عمياني على طول امبيسيلين كويس اللي هو بتديه 500 مللي جرام كل 8 ساعات لمده اسبوع او اسبوعين كويس. فده اللي هو لو هي طلع عندها يو تي اي. طب لو طلع السي بي سي عندها انيميا اديلها حديد بالظبط كده. طب فيرست ترايمستر اديها حديد؟ امال بندي ايه بقى في الفيرست ترايمستر؟ فوليك اسيد. بس فوليك اسيد عشان ده بيعمل نيورولوجيكال ديفلوبمنت للبيبي، بيساعد على النيورولوجيكال ديفلوبمنت، واساسا النيرفس سيستم بيتكون في الفيرست ترايمستر، فعشان كده ده الوقت بتاعه. مش تيجي لك مثلا في الرابع تقول لك اصل ما خدتوش اول 3 شهور تاخدوا 3 شهور دلوقتي، ما خلاص ما النيرفس سيستم اتكون، يعني هو الدور بتاعه في اول 3 شهور. ففي الفيرست ترايمستر بندي بس حديد سوري بندي بس فوليك اسيد، ما بنديش اي حاجه ثانيه، ده الفيرست ترايمستر. طب امال السكند والثيرد ترايمستر؟ كالسيوم وايرون ومالتي فيتامينز بالظبط كده. كالسيوم لان ده تكوين البونز بتاعت البيبي كده محتاجه اكسترا كالسيوم، وايرون عشان كده عندها فيزيولوجيكال انيميا عشان الحمل فما تخشش في مور انيميا، فانت بتكتب لها على ايرون سبلمنتيشن، ومالتي فيتامينز لو كانت الاكل بتاعها مش كفرنج كل المالتي فيتامينز اللي هي محتاجاهم، فبتبطل الفوليك اسيد وتكمل على مالتي فيتامينز. احنا بنتكلم على نورمال بريجنسي مش هاي ريسك، يعني ما فيهاش اي ريسك فاكتورز ولا ريسك فاكتور لهايبرتنشن ولا دايابيتس ولا اي حاجه، فده النورمال بريجنسي بنعمل فيه. يبقى هي لو جات لك اول مره خالص مش بس بكتب لها سي بي سي ويورين اناليسيس، اول مره تشوف العيانه الحامل دي او ست ار اتش لازم بلاد جروب، وايه كمان في كده لسته انفستيجيشن بتطلبها من العيانه لان هي دي سكريننج، انت اول مره تشوف الحامل دي بنطلب منها ليفر وكدني وبي تي وبي سي وراندوم بلاد شوجر مع اليورين اناليسيس والسي بي سي. دول الحاجات اللي هو روتين بتعملهم مع اول واحده تجيلك انا بريجننسي تيست بوزيتيف، طب الحمد لله الف مبروك يا مدام، اعملي لي بقى ار اتش بلاد جروب، سي بي سي، ليفر فانكشن واي اس تي واي ال تي، كدني فانكشن في صوره يوريا وكريات، وبي تي وبي سي واي ان ار وراندوم بلاد شوجر كويس. هم دول مع السي بي سي طبعا واليورين اناليسيس، دول بتعملهم اول مره بس في الحمل، ما بتضطرش انك انت تعملهم تاني غير عند الولاده، انك انت تعملهم. اي ار اتش نيجاتيف لازم اديها حقنه الار اتش ولا لازم اشوف الاول البلاد جروب بتاع الجوز؟ ممكن تشوفي بتاع الهازبند عشان الحقنه غاليه، فعشان لو هو ار اتش نيجاتيف خلاص ما يبقوش هم كونسيرن خالص بقصه الار اتش دي. فلو هي طلعت ار اتش نيجاتيف طب نشوف الهازبند، ما احنا قدامنا وقت، قدامنا 9 شهور، فتشوفي الهازبند لو طلع نيجاتيف خلاص ينسوا الموضوع، لو طلع هو بوزيتيف يبقى بتقولي لها لو نزل عليكي دم في اي وقت حتى لو ثريتند ابورشن او كده لازم تاخد الحقنه، وفي الاسبوع ال 28 بتديها بروفيلاكتيك دوز، وبعد الولاده immediately بعد الولاده خلال 48 ساعه خلال يومين من الولاده لازم تاخد الحقنه. اوكي، فده الار اتش، وعلى فكره ده مهم جدا ليكوا كجي بيز لان هو ده دوركم، فانت لو انت يومست انك انت تعمل لها ار اتش او يومست انك انت تديها الحقنه او تسكر اباوت الحقنه دي، فانت دخلتها في كل البريجنسيز اللي بعد كده فيهم مشاكل ولن تحل، لان حلها انك تغير دم العيانه، فما فيش، هو الانتي بوديز بيبقوا موجودين في دم العيانه، فبالتالي اول بيبي بس هو اللي نجا، لكن كل البيبيهات اللي بعد كده هيبقى عندهم مشكله. فبالتالي مهم جدا قصه الار اتش دي ان احنا نعملها، ولو هي ار اتش نيجاتيف لازم تحسسها باهميه هذا الموضوع عشان لو كملت متابعه مع اي حد او ما تابعتش او وات ايفر تبقى هي عارفه ان هي لازم لو اي دم نزل عليها تاخد حقنه الار اتش، وعن 28 اسبوع بتاخد حقنه الار اتش، وبعد الولاده بتاخدها خلال 48 ساعه، مش مثلا بعد اسبوع ولا اسبوعين، لا خلال 48 ساعه من الولاده، يعني هي تيجي تولد ومعاها الحقنه. اوكي، يبقى ايه اللي بنعمله في الانتي نيتال كير؟ اول حاجه بنديها اول 3 شهور فوليك اسيد. طب وانفستيجيشن فول لابس في اول مره اشوفها فيها، لكن في كل الريتيرن فيزيتس اللي بعد كده هو بس سي بي سي ويورين اناليسيس. طيب السونار بقى بنعمله كام مره او ازاي او ايه؟
التاني التالت في كل فيزيت ده ابيوز، يعني في كل لو احنا كان عندنا تامين صحي او كده زي بره مثلا في UK او في اي حته في الدنيا فيها تامين صحي، هما 3 الترا ساوند بس، واحد في الفيرست تريمستر، واحد في السكند، واحد في الثيرد. ايه بقى وظيفه كل واحد دول؟ في الفيرست تريمستر عشان تشوف اذا كان هو انترايتراين ولا اكسترايتراين بريجنسي، مهم جدا طبعا. اول ما البريجنسي تيست بوزيتيف تبقى اشوف هو انترايتراين ولا اكسترايتراين بريجنسي، واذا كان سنجل ولا مالتيبل، واذا كان في بالسيشن ولا مست ابورشن. فعشان كده بنعمل فيرست تريمستريك الترا ساوند. سكند تريمستريك الترا ساوند اللي هو بيبقى تقريبا من 16 ل 20 اسبوع او لحد 24 اسبوع، ده اسمه فور انومالي سكان، سكريننج فور انومالي سكان. لو انت كجي بي مش عايز تعمله او مش عارف تعمله او عايز تبقى مطمن، فانت ممكن تقول لها لا سكند ليفل، فريفيرهر لاي مركز اشعه بحيث ان هو يعمل لها سكند ليفل الترا ساوند. ده مش 3 دي على فكره، ده سكند ليفل الترا ساوند، يعني الترا ساوند بس على ليفل اعلى، بحيث ان هو يشوف اذا كان في اي كونجنتال انوماليز موجوده في البرين في الهارت في كده، فده سكند ليفل الترا ساوند. 2 دي بس سكند ليفل، يعني حد ده يعني مور سينيور يعمله او يعني ان هو عارف بيدور عليه كويس، ده انومالي سكان. الثيرد تريمستر بنعمل برضو سونار عشان نشوف الجراس بتاع البيبي ماشي مع الجراس كيرفز ولا لا. هو كل ما كان الالترا ساوند متبرمج على جراس كيرفز، فانت بتاخد المقاسات بتاعتك اللي هو البايبرايتر والفيمر والابدومينال سيركمفرنس، وبعدين بتروح دايس على الريبورت، فالريبورت بيطلع لك ان هو وزن الجراس كيرفز النورمال جراس كيرفز، ولا اذا كان هو اي جي ار قليل اقل من 10 برسنتايل، ولا ماكروسوميك اكتر من 90 برسنتايل. فهم دول الثلاثه في الروتين. احنا بنتكلم كل ده على انه ما عندناش اي ابنورماليتي، ما عندناش اي انوماليز. الروتين بتاعنا بنعمل ايه؟ هم الثلاثه الترا ساوند، الا طبعا لو هي عندها مشكله ما قالت لك بينزل عليها دم بتاع، ساعتها بنعمل لها اكسترا الترا ساوند عشان الكومبلين اللي هي جايه بيه. لكن غير كده في الروتين واحده بتتابع حمل عادي من غير اي حاجه خالص، هم دول الثلاثه الترا ساوند اللي بيتعملوا خلال الحمل. وطبعا هيبقى فيه قصه التامين الصحي وكده، فيعني بالتالي انت لازم تجو فور الثلاثه دول بس، لان غير كده شركه التامين او التامين الصحي بتاعها مش هيكفر غير هم الثلاثه دول، لان دول اللي محتاجينهم. الا لو هي محتاجه حاجه اكسترا بتكتب في الدايجنوزس هي ليه انت عايزه تعمل لها اكسترا الترا ساوند، وساعتها بتعملها. دكتور هو دايما بنعمله علشان نشوف جروث النبيتس وبرضه والبلاسنتا لوكيشن والامنيوتيك فلويد، يعني بتشوفي الحاجات دي. يعني هو في الغالب انا بسمع كتير انه مثلا واحده عملت الترا ساوند بتاعها في الفلويد ترانسفير، حد يقول لها البيبي مش بيكبر او الجروث بتاعه مش زي اللي احنا متوقعين. كويس، احنا مهم نشوف هو وزن الجراس كيرفز ولا لا، لان ممكن قوي لو انتوا بتعملوا سونار كل اسبوع، ولا اصل هي بتجيلك في التاسع ده كل اسبوع وفي الثامن كل اسبوعين وكده، فممكن تلاقي ان هو المره دي زاد مثلا 100 جرام، المره اللي بعدها هتلاقيه كاتش اب وزاد اكتر. خلاص، المهم الريفرنس بتاعي هو وزن الجراس كيرفز اللي هو من التنس لل 90 برسنتايل ولا لا. طالما ان هو وزن الجراس كيرفز بتاعتك ده يبقى نورمال، لكن لو هو اقل من ال 10 برسنتايل او اكتر من 90 هو ده اللي اب نورمال. لكن طالما ان هو وزن النورمال خلاص. على فكره في ترمينولوجيز كده، مفيش حاجه اسمها القلب ضعيف، هو يا موجود يا مش موجود. لكن قصه القلب ده بتاع البيبي ضعيف، النمو بتاعه ضعيف، يعني ايه النمو بتاعه؟ ما هو يا بينمو يا لا، لكن لازم تبقى يعني نستخدم ساينتفك تيرمز، لان كلمه نمو ضعيف ده مش واضح خالص. ما هو يا اما بينمو كويس اللي هو وزن الجراس كيرفز بتاعتنا، يا اما يبقى النمو بتاعه تحت الجراس كيرفز، يا اما النمو بتاعه اعلى من الجراس كيرفز. فلازم تبقى ساينتفك ترمينولوجيز وتقرا الريبورت، لا تعتمد على ان العينه بتقول لك ايه. خلاص، تقرا الريبورت طالع بشكله ايه، او تبعتها تعمل سكند ليفل الترا ساوند لو انت قلقان من حاجه او انت شاك في حاجه. بس سكند ليفل دلوقتي يا دكتور روتين ولا انا اعمله بس هو سكند ليفل كانومالي سكان، او لو انت مثلا بتعملي ثيرد تريمستريك الترا ساوند ولقيتي البلاسنتا دي مثلا ايه ده في لاكينج في حاجه، زي ما احنا هنا بتلاقوا ساعات كتير بنبعت للفيتال ميديسن يونت عشان يعملوا لنا، هم مش بيعملوا 3 دي على فكره، هم بيعملوا سكند ليفل الترا ساوند. انت لو بصيت هتلاقيهم بيعملوا سكند ليفل، قليل قوي لو هو عملوا لها 3 دي او احتاجوا يعملوا دوبلر، لكن هم العادي اللي بيعملوه سكند ليفل. يعني ايه هو 2 دي بس بيبقى بحد بروفيشنال، بحيث ان هو بيعمل لك سكند ليفل الترا ساوند ويقول لك المايميتريم عليها على البلاسنتا ده واضح ولا لا، في ديفكت في المايميتريم، دي بلاسنتا اكريتا، دي حاجه كده. فهو اللي بيتعمل سكند ليفل. فالسكند ليفل روتين في الانومالي سكان، روتين في الانومالي سكان، ان هو لازم في الانومالي سكان ده يبقى اكيد سكند ليفل. ما انت على الليفل بتاعك كجي بي ممكن ما تقدرش تشوف الفور تشامبرز بتوع الهارت واضحين ولا لا، مش عارف عندنا شويه فنتريكولوميجالي وهايدروكافيلس ولا ما فيش، يعني ممكن الحاجات دي انت كجي بي ما تعرفهاش. فبالتالي انت محتاج في السكند تريمستريك الترا ساوند يبقى سكند ليفل الترا ساوند. واضح؟ هو ايه في الانومالي سكان ممكن يورينا
هو قليل قوي من الحاجات اللي هي بتبقى فور ترمينيشن بصراحه، اللي هي بتبقى سيندرومز مع بعض. هتلاقي مثلا رينال اجانسز ومش عارف معاها ايه وكده، وبتلاقي السونار اللي جاي لك، لان هو بيبقى ريبورت من لو حد حتى بيعمل سكند ليفل وهو لسه بيتعلم او فيلو او وات ايفر يعني، هيروح مخليه لحد سينيور، فبتلاقي ان هو الريبورت جاي لك فور انكومباتبل ويز لايف او فور ترمينيشن او كده، بتلاقي الريبورت اصلا قايله. وطبعا انت لو بتعمل لو في الترمينيشن ده لازم يبقى في حاجه حكومه، ما بتبقاش في خاص، وبيبقى ماضي عليه تو كونسلتنتس ان ده فعلا انكومباتبل ويز لايف، انك انت تنزل بيبي وهو ليفنج يعني في بالسيتنج هارت، ده بيحتاج تو كونسلت. على فكره في بلاد زي السعوديه مثلا ما بتنزلش بيبي عايش خالص، حتى لو انكفل ما بتنزلوش، انكفل ما فيش دماغ برضه ما بيتنزلش طالما ان هو بالسيتنج هارت. فاهمين ازاي؟ فمش اي حاجه كده، يعني مثلا الداون، هل الداون ده بينزل ولا مش بينزل؟ ترايزومتونسيوم لا، لانه ده مش انكومباتبل ويز لايف، ده بيعيشوا عادي يعني هو في هيبقى مشكله سوشيال معاه او مع عيلته او حاجه كده، بس هما بيعيشوا. فبتلاقي الداون ده مش كل الناس تعمله ترمينيشن، في ناس بتعمله ترمينيشن وفي ناس تقول لك انا ما اعملش ترمينيشن لداون الا لو حاجه مثلا بايلاترال رينال اجانسس. طب ما ده هيموت، ده هيعيش ازاي ده؟ يعني فاهمين ازاي؟ في حاجات كده هيكتبوا لك عليها ان هو ايه الانومالي اللي موجود ده، فبحيث انك انت تشوف ده فور ترمينيشن ولا لا. وهو كده بيبقوا غالبا لو هو دكتور نسا اللي بيعمل، زي مثلا دكتوره منى بلغار لما بتعمل السونار بتكتب لنا، لكن لو حد راديولوجيست مش بيكتب لك قوي، مع انه المفروض يكتب لك يعني لو الاثنين كيدنيز مش موجودين، ما هو المفروض يكتب لك ان هو ده فور ترمينيشن، يعني ما هو دكتور اللي بيعمل السونار ده راديولوجيست، بس ده دكتور برضه يعني مش كده. في الكلينيكال كوليجيشن اتصرف انت بقى. يعني لو كده بقى اللي هو انت كجي بي خلاص هتريفير لحد فيتال ميديسن، يعني اخصائي بقى نسا، لان انت على الليفل بتاع الجي بي انت عملت زي ما الكتاب بيقول الرول بتاعك، عملت لها الانومالي سكان ده جالك ريبورت ان هو مش نورمال، ده فيه ابنورمالتي. لو حضرتك روحي بقى في مستشفى النسا، روحي القصر العيني، روحي اي حته بقى سبيشالايز، هم يشوفوا هيعملوا في العيل ده. لكن لو طلع اللي هو العادي انه طلع نورمال انومالي سكان في سكند ترايمستر، خلاص انت مكمل معاها الانتي نيتال كير بتاعك عادي خالص لحد ما تولدها برده عادي خالص. الفيرست ترايمستر الالتراساوند بيعملوا جي بي. انت بتعمل الفيرست ترايمسترك لان هو انت عايز تشوفه الكيس ده جوه الرحم ولا بره الرحم، فسهل انك انت تشوف الكيس جوه الرحم ولا بره الرحم، وبالسيتنج ولا مش بالسيتنج، وسنجل ولا مالتيبل، بس هو ده اللي انت بتعمله في الفيرست ترايمستر. الثيرد ترايمستر انت بتاخد 3 مقاسات اللي هم برده ده فيرست ليفل التراساوند، ده الليفل 1 ان هو ازاي بنقيس الابدومينال سيركمفرنس والفيمر لانس والبايبارايتال، والكيرفز بتطلع لك، بتدوس على ريبورت بيطلع لك الكيرفز كده، فتشوف ان هو ده وزين البراس كيرفز ولا ان هو لا، فدول انت بتعملهم عادي خالص. يمكن الانومالي سكان هو اللي هيبقى صعب طبعا على جي بي، فبالتالي انت بتريفير ان هو يعمل لك السكند ليفل التراساوند ده وتشوف الانومالي سكان، طلع نورمال انت تكمل مع عيانتك عادي، طلع ان هو في اي ابنورماليتي يبقى هتريفير لحاجه فيها فيتال ميديسن او كده، بحيث يشوفوا اذا كان ده فور ترمينيشن ولا فور سبيشال كير ولا ايه. الميجرمنتس دي مش محتاجينها في اول ترايمستر عشان نستيميت الجستيشنال ايج ايه اكتر حاجه اكيوريت بتستيميت الجستيشنال ايج؟ هي اكتر حاجه الكراون راملانس اللي هو فيرست ترايمسترك، ويليه على طول اللي هو ريجولار سايكلز اللي هو الفيرست داي اوف لاست ماستر بيريد. اوكي، فبالتالي انت لو هي عيانتك عارفه الفيرست داي اوف لاست ماستر بيريد بتاعها، فانت سهل انك انت تحسب لها على طول الاكسبكتد ديت اوف ديليفري، وتقول لها هي حامل كام اسبوع، وهي تبتدي ان هي تحسب حساباتها من التاريخ اللي انت مديهولها، مش من التاريخ بتاع الانومالي سكان اللي هتعمله، لان هو الفيرست ترايمسترك التراساوند او اللاست داي اوف الفيرست داي اوف لاست ماستر بيريد هو ده المور اكيوريت عن اي حاجه ثانيه جستيشنال ايج هتاخده بعد كده. اوكي، يبقى احنا تاني الانتي نيتال كير بنعمل ايه؟ الميديكيشن اللي احنا بنديها فيرست ترايمستر فوليك اسيد، السكند والثيرد ترايمستر بندي ايرون وكالسيوم ومالتي فيتامين. طيب الانفستيجيشن اللي بنعملها اول فيزيت، الفيرست فيزيت بس بنعمل لها فول انفستيجيشن، الريتيرن فيزيتس بنعملها سي بي سي ويورين اناليسيس. طيب اكزامينيشن بقى بنعمل ايه؟ اكزامينيشن في كل، والالتراساوند الانفستيجيشن برضه الالتراساوند بنعمل واحد في الفيرست ترايمستر، واحد في السكند ترايمستر انومالي سكان، واحد في الثيرد ترايمستر. طب ايه الاكزامينيشن؟ يعني جات لك الست في الانتي نيتال كير دي هطلب منها ايه او هعمل لها انا ايه؟ بلاد بريشر مهم جدا عشان تشوف ما تخشش منك في بري كلامسيا وانت مش واخد بالك خلاص، فبعمل ميجرمنت للبلاد بريشر. ايه كمان؟ مش بنبص على انفكشن، مش روتين خالص ان انا اعمل بي في اكزامينيشن غير لو هي اشتكت من انفكشن، اللي ساعتها ممكن تعملها فاجينال سواب فور كالتشر سنسيتيفيتي، لان ممنوع انك تدي لها انتي فانجل، ده تيراتوجين، فما بنديش انتي فانجل حتى اورال، انت ممكن تديه لوكال بس ما تديهوش اورال لان ده تيراتوجين. فالروتين اللي انا بعمله بلاد بريشر طبعا ميجرمنت. ايه كمان؟ ويت مهم جدا، لان هي المفروض بتزيد وزنها قد ايه في الحمل؟ كله على بعضه من 12 ل 14 كيلو.
والزياده كلها بتبقى في اخر تريمستر على فكره. اول 3 شهور مش بتزيد خالص، دي ممكن تقل لو هي بترجع وعندها نوزيا وكده وما بتاكلش كويس. اول 3 شهور ما بتزيدش. تاني 3 شهور بتزيد كيلو في الشهر، بمعنى ان هي على اخر الرابع بتكون زادت كيلو عن وزنها. انتوا فاهمين ازاي؟ ما بتكونش بتكون زادت كيلو واحد بس عن اللي هو مش باين عليها يعني. خلاص. وبعدين في الخامس تزيد كيلو، برده في السادس كيلو. بدايه من الشهر السابع هي بتزيد كيلو كل اسبوع، يعني هي كل زياده بتبقى في السابع والثامن والتاسع. بدايه من الشهر السابع هي بتزيد كيلو كل اسبوع، فلازم تعمل لها ويت، تشوف البادي ويت بتاعها عشان تتاكد ان هي كده، لان هي لو اكتر من كده ممكن تخش منها في جيستيشن دايابيتس او بري كلامسي او كده. وبرده عشان ما تكونش ان هي البري كلامسي بيبقى عندهم شويه اديمه، فبتلاقي الويت بتاعها عمال يزيد بالرغم ان هي فات وكده ما زادتش. فبشوف البلاد بريشر، بشوف الويت. ايه كمان؟ بلاد شوجر ده مهم عند من 16 ل 20 اسبوع. بلاد شوجر عند من 16 ل 20 اسبوع المفروض انك انت تعمل لها اللي هو ال 50 جرام اورال جلوكوز تولرنس تيست. في مصر ما بنعملوش، فممكن تعملها فاستنج وبوست برانديا، لان هو ده الماكسيمم لو هيجي لها سكر. يعني الماكسيمم بيبقى في الوقت ده اللي هو من 16 ل 20 اسبوع. فانت ممكن عند 16 ل 20 اسبوع تعمل لها ده، بس ده مش روتين في كل فيزيت. يبقى روتين في كل فيزيت لحد دلوقتي عشان بس نبقى مركزين مع بعض. سي بي سي ويورين اناليسيس ده كان انفستيجيشن، بلاد شوجر وبادي ويت. طيب كل ده على فكره طب الفيتال هارت بالظبط كده. لما يبتدي بقى في الفيتال هارت ساوند انك انت تبتدي تسمعه بالسونيكيت كويس، لما يبقى اليوترس ده ابدومينال اورجن، اللي هو بيبقى امتى ابدومينال اورجن؟ بعد 12 اسبوع بالظبط. فانت كده انت عملت لها اساسا سونار في الفيرست ترايمستر. ابتدت هي جايه لك في الشهر الرابع بتسمع بالسونيكيت، في الخامس برضه تسمع البيبي بالسونيكيت، في نفس القصه كده. يعني مش محتاج خالص انك انت تعمل الترا ساوند للبيبي ولا سي تي جي ولا اي حاجه، غير لو في بقى كومبلين. يعني تقول لك ايه اديلي فيتال موفمنت كاونت قليل. هو المفروض اديلي فيتال موفمنت كاونت قد ايه؟ اكتر من 10. يعني مينيمم 10. هو البيبي بيتحرك 100 حركه في اليوم، انت بتقول لها على الاقل عدي 10. لو ما عدتش ال10 يبقى معناها ان في مشكله في البيبي، فبالتالي لازم تبقى حريص على ان هي تعد ال10 حركات دول في اليوم. اوكي فندم؟ اي وقت. يعني انت تقول لها تقعدي ساعه الصبح وساعه الظهر وساعه بالليل. مش شهر الكام؟ بعد ايج اوف فايبيلتي. بعد الايج اوف فايبيلتي بالظبط كده. لان بيفور هو ايه الايج اوف فايبيلتي؟ كام في مصر؟ 24 اسبوع. لان افرض قبل 24 جت تقول لك البيبي ما اتحركش 10 حركات، ده اتحرك 5. ايوه انت هتعمل ايه يعني؟ ما انت ما قدامكش اوبشن انك انت تطلعه بره. ما هو الايدج فايبيليتي ده بيقول لك اذا كان لو طلع بره اديته للبريماتشور سنتر كده هينفع يعيش ولا لا؟ لا مش هينفع يعيش، بيفورس ايدج فايبيليتي. يبقى انت ما قدامكش حاجه حتى لو هو الكونديشن. عشان كده بتقول لها ايه؟ البيبي ابتدى يتحرك هي برافو عليكي بتاعه خلاص، لكن مش هتقول لها عدي الحركه بقى، هتبتدي تقول لها عدي الحركه من بعد الايدج فايبيليتي، لان ده اللي يفرق معايا. لو بعد الايدج فايبيليتي كانت الديلي فيتال موفمنت فعلا وحشه، يبقى ساعتها هتجو فور انك تعمل لها مثلا نون ستريس تيست وبايفيكال بروفايل واسسمنت اوف فيتال ويل بينج عشان تشوف اذا كان احسن انك انت تولد العيانه ولا انك انت تخلي البيبي لسه جوه. اوكي؟ فبالتالي الديلي فيتال موفمنت كاونت ما بتقولوش للعيانه انها تعده غير بعد الايدج فايبيليتي. يبقى احنا في الروتين فيزيت، الريتيرن فيزيت بتسمع بس البيبي، واول ما تعدي الايدج اوف فايبيليتي تنستراكت البيشنت ان هي تبتدي بقى تعد حركه البيبي ان هو يتحرك على الاقل 10 حركات في اليوم. طب في انستراكشنز ثانيه بتقولها للست الحامل انت كجي بي؟ الورنينج ساينز انك انت لو حاسس باي صداع جامد مثلا زغلله مش عارف ايه، انك لو نزل عليها دم، لو نزل عليها ميه، لو حركه البيبي قلت، اي حاجه من دول ان هي تيجي. طبعا. بس ايه الانستراكشنز العاديه اللي هي اول ما بتبقى بريجنسي تيست بوزيتيف اللي انت بتقولها لها؟ تنام قد ايه مثلا ولا مش فارقه؟ 8 ساعات كونتينيوس بالليل وساعتين الظهر. خلاص؟ فدي من الانستراكشنز اللي هنا اللي انتوا شايفينها ايه ده يعني. لا هو انت شغلتك كجي بي انك تقول لها عشان هي مثلا ما تكونش بتنام وحش، فبالتالي ده ياثر على الراحه بتاعتها، فيأثر برده على البيبي والجراث بتاعه. طيب بالنسبه للاكل هل في حاجه معينه تقولها لها؟ سمول فريكوينت ميلز ده مهم، يعني ما تبقاش تاخد فطار وغدا وعشاء، لان هي اساسا الدايجيشن والامبتنج تايم وكده ده بياخد وقت جامد في الحمل، فكده ما ينفعش ان هي تاكل وجبات دسمه، فبتاخد سمول فريكوينت ميلز. دايما يبقى في اكل في معدتها لكن ما تبقاش ان هي مليانه على الاخر. طب في اكل تقول لها ما تبعد عنه؟ عشان ما تتخش. لو هنقول لها على حاجه تبعد عنها، تبعد عن ايه؟ بس طبعا سموكينج اكيد وسموكينج ليها والباسيف سموكينج واكتف سموكينج كل حاجه. سولت ما تاخدش سولت كتير عشان بري كلامسيا. خلاص؟ فلازم تقول لها لا ما تاخدش ملح، هتقول لك لا ما اقدرش، ده لازم الجبنه القديم، ده لازم المخلل، ده حضرتك ما ينفعش الكلام ده. لا انا ما اقدرش غير كده. طب تبقي عارفه انك انت بتاخدي حاجه مضره للبيبي بس، لانه فاهمين ازاي؟ لان هتلاقي الستات بتوعنا لا انا
انا ما اقدرش، انا لازم ان انا اخد المخلل ده، ما اقدرش ابلع اي حاجه من غيره. حضرتك تبقي عارفه بقى ان انت بتاخديه انك انت بتاذي نفسك وبتاذي البيبي بتاعك وانت حره. ايوه يعني واحده مش هتفرق، يعني اذيتيه بحجم واحده، اذيتيه بحجم مش عارف قد ايه، يعني تبقى فاهمين ازاي؟ لا طب سيجاره واحده، طب فنجان قهوه واحد، تبقي اذيتيه بحجم كذا، يعني بس عشان هي تبقى متخيله انه ده اذى على حسب بقى المقدار اللي انت بتاخديه. فطبعا اكيد السموكينج، بس عشان يعني مش عيانينا مش سموكرز قوي يعني، فاللي هو السولتي دايت ده مهم قوي، لازم تشرب ميه كتير، لان عيان تيجي تقول لك لا ما اقدرش ان انا اشرب ميه، حضرتك يبقى كده هيجيلك اسيمبتوماتيك بكتيريوريا وبايلونيفرايتس وهيبقى في مشكله ليكي وللبيبي، فلازم تشربي على الاقل 3 لتر ميه في اليوم. 3 لتر ما اقدرش اشربهم يا دكتوره، تبقي عارفه انك انت بتضري البيبي بالنسبه انك انت قللتي كده يعني، فاهمين ازاي؟ بحيث ان هو هي حره، هي مش في سجن، بس تبقى عارفه الصح من الغلط وتعمل الغلط وهي عارفه انه غلط، ما تبقاش ان هو ما حدش فاهمها ان ده غلط. فالدايت مهم قوي، الانستراكشنز تقولها للعيانه اللي هو سمول فريكوينت ميلز، تبعد عن سولتي دايت، تبعد عن الحاجات اللي فيها بريزرفيتيف كتير، المواد الحافظه والكلام ده، تبقى اكتر انها بتاخد الحاجات الفريش، يعني حتى العصاير وكده بيور وجوهينا والكلام ده مش فريش، ده ممكن يقول لك بيقعد لحد 6 شهور، 6 شهور ده كده محطوط فيه مواد حافظه يعني، لكن في حاجات ثانيه تقول لك ايه ده خلال 24 ساعه ولا 48 ساعه ويبوظ، ايوه ده ما فيهوش مواد حافظه، فالحاجات اللي هي يا اما تعملها في البيت يا اما ما فيهاش بريزرفيتيف. ايه الاو تي سي اللي مسموح اصرفها؟ الايه؟ ايه الاو تي سي اللي مسموح؟ هو ايه الاو تي سي ده؟ اوفر ذا كاونتر، ما الاوفر ذا كاونتر هي اوفر ذا كاونتر. انا قصدي اي مسكن او اي بنادول، البنادول العادي مش الاكسترا، يعني مش الاحمر، البنادول العادي، لان ده باراسيتامول، فالباراسيتامول ممكن ان هو يتاخد خلاص، فهو ده الحاجه الوحيده اللي هي ممكن تاخدها لو هي حست بصداع او كده، هو ده اللي ممكن ان هي تاخده اللي هو الباراسيتامول او البنادول العادي مش البنادول الاكسترا. بالنسبه نرجع بس معلش عشان الميلز، الحاجات اللي فيها بريزرفتيف، القهوه لان القهوه والكافيين والكلام ده ممكن بيعمل برده فاز كونستريكشن، الشاي لان الشاي ده بينهبت الابزوربشن بتاع الايرون فممكن يدخلها في انيميا، طبعا السموكينج التو سواء الاكتيف والباسيف سموكينج، فدي الدايتس اللي مهم انك انت تقول للعيان عليه. ما تكترش طبعا الحاجات اللي فيها فيتامين اي زي الكبده، هي بتبقى شهيره قوي، تيجي تقول لك ما ينفعش ان انا اخد كبده خالص، يعني مره في الاسبوع ما يجراش حاجه، ما عمرها ما هتاخد اكتر من مره في الاسبوع يعني، وما تاخدش الحاجات نيه ما يبقاش فيها دم، يعني لو هي مثلا من الحاجات تاخدها دايما تحبي حاجه رو ولا مش عارف ميديم، لا احسن تبقى ويل دان، يعني دي الحاجات اللي انستراكشنز اللي انت بتقولها للعيان. برضو في انواع اكل ما ينفعش تاخدها في الاول زي التمر لانه بيعمل كونتراكشنز في اليوترس، السيده مريم ولدت بالتمر ده، فيعني تاخده في الثيرد ترايمستر وهي قرب الولاده بقى وكده عشان يبتدي يجي لها طلق ولاده وكلام من ده، لكن في الاول لا، التمر بيعمل كونتراكشنز في اليوترس، فبالتالي مش ما تاخدش تمر يعني في اول الحمل، اوكي؟ واحده ولا 2 شغال، لكن مش تقعد تاكل في الكيلو التمر اللي قدامها يعني حاجات كده. فدي انستراكشنز مهمه لان هي ما بتبقاش عارفه انتركورس عادي ولا لا. عادي طالما ما عليهاش بليدنج عادي. طب بحس ببين بعد الانتركورس، ما طبيعي يا مدام البروستاجلاندنز اللي في السيمن هتعمل لك بين، فانت ممكن يبقى بكوندوم او يبقى اكسترنال ايجاكيوليشن لو البين ده بيبقى سيفير او بيتعبك او بيعمل يوتراين كونتراكشنز بعديها، يعني كل حاجه لازم تبقوا انتوا فاهمينها وتقولوا للعيان عليها. لو في بليدنج طبعا بنوقف الانتركورس لحد ما البليدنج ده لو هي عندها ثريتند ابورشن مثلا او بلاسنتا بريفيا وبعد الانتركورس بيحصل لها بليدنج، يبقى ساعتها بتوقف الانتركورس او يبقى بكوندوم عشان هي المشكله في البروستاجلاندنز بتاعه السيمن، هي دي اللي بتعمل لها مشكله. برضو الترافلنج تاخد بالها اللي هو لو الفلايت تايم او يعني الترين او العربيه او كده واخده وقت طويل لازم تحرك رجليها وتشرب سوائل كتير وكده، لان هو الحوامل عندهم الفورم او هايبر كواجولابل ستيت بالظبط كده، هم عندهم اساسا السيلز كتير لكن عندهم الكلوتنج فاكتورز كتيره قوي، ودي برضو ده بريباريشن فور ديليفري عشان ما تخشش في بوست بارتم هيمرج، فهم عندهم هايبر كواجولابل ستيت، فلو هي هتقعد كمان ريكامبنت فور لونج تايم لازم ان هي تشرب تبقى ريهايدريتد كويس، تحرك رجليها وهي واقفه يقفوا مثلا وتتحرك هي وحاجات كده. اكمل؟ فده مهم، حتى لو هتديها مثلا لو دوز اسبرين لو كانت هي هتسافر وهتطير طياره يعني وكلام من ده، ممكن تاخد لو دوز اسبرين عشان يبقى عامل شويه بليدنج تندنسي عشان ما يبقاش الهايبر كواجولابل ستيت دي بريديسبوز لدي بي تي او حاجه زي كده. فدول انستراكشنز عاديه، انت لازم مع اول مره تجيلك الست في الحمل لازم تقول لها الانستراكشنز دي، لان هي ما بتبقاش عارفه تاكل ايه وما تاكلش ايه، تنام ازاي، تشرب ايه، طب يبقى في انتركورس ولا لا، يعني طب تسافر ما تسافرش، تمشي ازاي وتتحرك ازاي، فهي بتعمل الروتين اكتيفيتي بتاعتها الديلي اكتيفيتيز ما تزودش عنها، يعني هي متعوده مثلا بتروح الجيم ماشي ممكن انها تروح الجيم بس ما تعملش الحاجات اللي فيها نط يعني، لكن غير كده لو هتعمل حاجات لايديها رجليها تعمل ايروبكس الحاجات الخفيفه من غير تنطيط دي عادي ممكن ان هي تعملها عادي. سويمنج طبعا ده هايل، دي من الرياضات الحلوه جدا للستات ان هو السويمنج والحاجات ده، والمشي بس مش مشي رياضه او مش جوجينج او كده، فدي برده من الحاجات العاديه.
اوكي. دكتور لو حد عندها بري كونديشن زي مثلا عندها مشكله في الثيرويد او كده، بتتابع مع جاينيكولوجيست ولا جاينيكولوجيست؟ من ضمن الحاجات يعني لو هي مثلا ماشيه على التراكسين دوز معينه، يبقى من ضمن الروتين حاجات كل شهر انت تقول لها تعمله التي اس اتش لازم، ولازم التي اس اتش بتاعها يبقى نورمال، ما يبقاش ان هو اب نورمال، لان ساعات دكاتره الاندوكراين يقول لها ايه لا ده ممكن ده عادي شغال، مش مهم تاخدي التراكسين، لا مهم ان هي تاخده عشان البيبي ما يطلعش متاثر، فهي تخليها على الابر ليفل مش على اللور ليفل. اوكي. فبتتابع مع الاندوكراين بس، وانت كمان تبقي فاهمه، يعني حتى لو هي دايابيتك بتتابع مع دكتور السكر والدوز بتاعه الانسولين وكده، بس انت عامله لها يعني الهيموجلوبين اي 1 سي تطمني ان هي فعلا كنترول وكده، لان في الاول في الاخر هي عيانتك اللي انت مسؤوله عنها، وبتبقي مكمله مع الدكتور اللي هو ايفر هي متابعه معاه. اوكي. في سؤال في الحاجات دي يا دكاتره؟ طب احنا ناخد الحسباية من الاول؟ في ناس بتعمل لك في الاول خالص الهيموجلوبين سوري الهيباتيتس بي سيرفيس انتيجين، يعني في ناس من الروتين بيروحوا عاملين هيباتيتس بي سيرفيس انتيجين والتي اس اتش، بيعملوه في الاول خالص عشان يشوفوا اذا كانت هي بوزيتيف ولا نيجاتيف، ولو طلعت ان هي بوزيتيف اول ما بتولد بندي للبيبي ده اكتيف وباسيف ايميونايزيشن، يعني هتاخد الاكتيف فاكسين، هياخد البيبي اكتيف فاكسين والاميونوجلوبولينز، عشان كده ينفع ان هي ترضعه كل حاجه طالما هو خد الاميونوجلوبولينز. اوكي. يعني في اماكن، يعني في الدول العربيه الروتين اللي بيتعمله برده في اول مره تيجي في البوكينج بتاع العينه بيتعمل لها برده هيباتيتس بي سيرفيس انتيجين وبيعمل لها تي اس اتش، لان منتشر عندهم برده الهايبوثايرويدز. واضح متابعه الحمل يا دكاتره؟ طبعا الدوز بتاعه الايرون هو واحده بس اللي بتديها كل يوم، والكالسيوم واحده كل يوم، الا لو هي لقيتها ان هي اناميك فهتزود الدوز بتاعه الايرون اللي هتديها لها، بس ما تاخدهاش على انتي ستومك عشن هو ممكن يعمل لها ستوماتايتس وكده يعني او جاسترايتس سوري واريتيشن، فما تاخدهاش على انتي ستومك اللي هو الايرون، وطبعا ممكن يعمل لها كونستيبيشن، فهي تبقى عارفه ان هو ممكن يبقى في كونستيبيشن. احسن ان هي ما تاخدش لاكستيفز، لان الاكستيفز دي زي ما بتزود الانتستاينال موتيليتي هتعمل يوتراين برده ممكن اكتيفيتي، فبتر ان هي تعتمد على الدايت بتاعها ان يبقى فيه فايبرز ويبقى فيه ميه كتير وحاجات كده. احنا امتى يا دكتور بنطلب الايرن اي في؟ هي احنا هنا كويس من 10، يعني من اول 10 طبعا دي 1 الايرن اورال خلاص، من 8 ل 10 على حسب انت وضعك ايه، يعني هي لو لسه مثلا في السكند ترايمستر انت ممكن تكملي الاورال، لكن لو هي في الثيرد ترايمستر لا يبقى هتدي اي في، لان دي ممكن قوي تولد منك في اي وقت وانت محتاجه انك انت تكاتشي اب خلاص. لكن لو هي 8 مثلا وداخله تولد الكتيف سكشن لا انا ممكن اديها بلاد ترانسفيوجن اساسا. يعني فاهمين ازاي؟ يعني على حسب الهيموجلوبين ليفل قد ايه، وكمان هي الجستيشن اتش بتاعها قد ايه، يعني انا قدامي قد ايه عشان ارفع الكلام ده لحد الولاده. لو انا قدامنا لسه كتير على الولاده خلاص انا ممكن اجو فور اورال ايرن، وممكن كمان اجو فور اي في ايرن، لكن انا لو قربت اولد العيانه، يعني كتير قوي عيانين اللي تلاقيهم محجوزين هم بلاسنتا بريفيا واكريتا وداخله عمليات وكده وهيموجلوبينها 10، احنا بنطلب لها اساسا دم يعني بلاد ترانسفيوجن قبل ما تخش العمليات، لان احنا عارفين ان هي هتنزل جامد في العمليات، برغم ان 10 دي مش محتاجه غير اورال ايرن. ايوه بس في السيتويشن اللي احنا فيها دي وهي داخله بكره العمليات وهيتعمل لها اوبريشن وبتاع، لا انت محتاج ترفعه ل 12 عشان هي كده هتنزل، فما تبقاش دي كومبنسيتد وهي داخله معاك العمليات. هو انا ممكن ادي الاي في ايرن علشان اغير السايد افكتس بتاعت الاورال؟ بس خلي بالك الاي في ايرن انتوا اكيد عارفين ان هو لازم تدوه في مستشفى عشان ممكن يحصل منه رياكشن زي الدم بالظبط، فلازم تبقى انت محضر الديكادرون والانتيستين بتاعه، ولازم يبقى فيري سلولي اي في دريب وكده، فيعني ليه بريكوشنز معينه، فممكن تبقى مش الكومبلاينس بتاع العيانه ما يبقاش قوي وانت بتديها، لكن لو هي بتقول لك لا ده انا عندي مشكله واساسا بيبتيك ألسر ولا مش عارفه عندي مشكله جاسترايتس شديده او كده او بيعمل لي كونستيبيشن جامده، خلاص يبقى هتضطري انك انت تدي لها الاي في ايرن. طب هو ممكن يتاخد اي ام؟ الاي ام مشكلته ان هو بيعمل مايكرو اكسيسيس وبيعمل بيجمنتيشن ما بتروحش، يعني ممكن يعمل لك مايكرو اكسيسيس في مكان اللي هي اخدته فيه الاي ام ده، وبيعمل دارك بيجمنتيشن بتفضل معاها على طول الدارك بيجمنتيشن دي، فبالتالي السايد افكتس بتاعته قويه، فعشان كده بنجو فور الاي في دريب. اوكي؟ دكتور هي واحده المفروض انها لما تدخل ان هي زي ليبر الهيموجلوبين بتاعها اقل حاجه يبقى 12، يعني المفروض ما يقلش عن، لو هي هتولد طبيعي ما يقلش عن 11، لكن لو هي هتولد سيزاريان 12، لان يو نيفر نو امتى هيحصل لك اتونيك بوست بارتم. احنا بنعمل الاتونيك بوست بارتم. بص يا دكاتره، هو اليوترس ده محتاج هيموجلوبين اكسجين اللي هو بيبقى كارد على الهيموجلوبين عشان يكونتراكت. هل اليوترس ده من الاورجنز اللي هي البرايورتي بتاعه توزيع الدم؟ خالص، ده مش برايورتي اطلاقا، ده الدم يروح الاول للبرين وللهارت وللكدنيز، اخر حاجه لليوترس.
فلو هي اساسا داخله لك بهيموجلوبين 8 لا تاكد ان اليوترس ده مش هيكونتراكت بوسبارتم، يعني لانه الدم ده زي في الشوك والديستريبيوشن هو لازم بيروح الاول للبرين وللهارت وبعدين للكدنيز، انتوا متخيلين الكدنيز، فعشان كده يعني ما ينفعش تخش هي منك في اوليجوريا او يعني ده توزيع فيزيولوجيكال، ده ربنا ده مش احنا، فبالتالي اليوترس ده اخر حاجه هيوصل له دم، فانت لازم تبقى مطمن ان عندها كميه دم او كميه اكسجين كويسه عشان اخر حاجه بيوصل لها دم اللي هو اليوترس ده يوصل له هذا الدم. فده الرول بتاعك كجي بي، يعني انتوا لو الرول بتاعكم حاجه واحده في الحمل انك انت ما تخليش عيانتك انامت وهي بتعمل الانتي نيتال كير بس، لان الليدنج كوز اوف ماتيرنال مورتاليتي ان ايجيبت هو البوست بارتم هامرج، والفيرست بريديسبوزنج فاكتور للبوست بارتم هامرج الاتونيك بوست بارتم هامرج ده هو الانيميا ديورينج بريجنسي، فانت لو عالجت الانيميا ديورينج بريجنسي هتقلل الماتيرنال مورتاليتي ريت ان ايجيبت، انت متخيل؟ يعني فده رول كبير. هو ما انت مشكله عينين الحواس انك هي ممكن ما تبقاش متابعه. بالظبط الهيموجلوبين بتاعها طلع 8 وجت في البوست بارتم هيموريدج سيفير وقعدنا نحجز دم ايوه ما هو ده، ما هو هيموجلوبينها 8 دي نيفر الاو ان عيان تخش في ليبر وهي هيموجلوبينها 8، ما هو اليوترس مش هيكونتراكت ازاي؟ ما هو 8 دول يا دوب يروحوا في الحتت المهمه، لكن هيجي على اليوترس مش هتلاقي فيه دم رايح له، مش هيبقى فيه اكسجين فمش هيكونتراكت معاك. فهو ده الرول بتاعكم، فلا تستهونوا ابدا بالرول بتاعك كجي بي، يعني انت الرول بتاعك اللي هو الانتي نيتال كير العادي مش بتاع الهاي ريسك، بتاع النورمال بوبيليشن، انت هتديكريز الماتيرنال مورتاليتي ان ايجيبت لو انت قمت بالرول بتاعك صح، اللي هو لما لقيت عندها انيميا انت يو تريتد يو كوركتد الانيميا بتاعتها دي عشان ما تدخلهاش في الدليفري وهي عندها انيميا. في سؤال؟ طيب الايرون دي جرعه معينه؟ الايرون العادي اللي هو كل ستات الحوامل بياخدوه 1 تابلت بير داي، لو لقيت ان هو يعني ايه 1 تابلت، يعني لو هي هيموجلوبينها 11 او 11 ونص بتاخد لازم 1 تابلت بير داي، يعني دي تاخد دي تاخد لان هو الطبيعي ان هو هيبتدي دم من البلاسنتا يروح للبيبي وكده، فبالتالي هي لازم تخش منك في انيميا، فدي لازم تديها بس 1 تابلت بير داي. طب لو كان مثلا 10 انت ممكن تديها اكتر من كده الى حد 2 بس مش اكتر من 2 لانه ده كده هيعمل لها جاستريك اريتيشن، ممكن تجو بقى فور اي في ايرون لو انت محتاجه، لو هيموجلوبينها بقى كان 9 او هيموجلوبينها 8 يبقى هتجو فور اي في دريب ايرون اي في دريب. طب امتى اقول ان انا محتاجه بلاد ترانسفيوجن وهي لو هو اقل بقى من 8 هو اقل من 8 انت محتاجه، الا لو كانت مثلا هي 9 وكده بس هي هتولد قربت تولد يبقى كده هتضطري تديها بلاد ترانسفيوجن، بس لو اقل من 8 هي هتحتاج بلاد ترانسفيوجن، او اكشلي بتديها باكت ار بي سيز، يعني ممكن تديها باكت ار بي سيز طالما اللي انت محتاجاه بس هيموجلوبين، انت مش محتاجه حاجه ثانيه. واضح يا دكاتره؟ في سؤال في الكلينيك بتاعه الاوبستاتريك، احنا بنتكلم على الاوبستاتريك كلينيك العاديه، نبذه بس عن الحاجات الهاي ريسك. لو عيانه جايه لك وهي هايبرتنسيف اساسا قبل ما تريفيرها للهاي ريسك تشوف الميديكيشن اللي هي ماشيه عليه، ايه الميديكيشن السيف اللي تتاخد ديورنج فور هايبرتنشن ديورنج بريجنسي؟ الالدومات، الالفا مثال دوبا واللابيتالول، نمبر 1 كمان لابيتالول قبل الالدومات، لان لو الالدومات بيعمل بوست بارتم ديبريشن، فنمبر 1 اللابيتالول او اللابيبريس خلاص، ونمبر 2 الالدومات. طبعا لو كانت ماشيه على اي سي اي او كابتوبريل يعني او كده لازم توقفه وتقلب لحاجه ثانيه لان ده تيراتوجين، فدي مهم، يعني بعض الحاجات كده انت كجي بي لازم تبقى عارفها، لو جات لك عيانتك وهي اساسا هايبرتنسيف وماشيه على ميديكيشن يبقى لازم توقف الكابتوبريل وتمشيها على لابيبريس او تمشيها على الدومات، اوكي؟ طب لو جات لك هي اساسا دايابيتك وماشيه على اورال هايبوجلايسيميك ميديكيشن، الوحيد الميتفورمين هو اللي ممكن تكمل عليه، لكن لو هي ماشيه على اي اورال هايبوجلايسيميك ميديكيشن ثانيه لا لازم تقلب على انسولين، مش معنى ان انت قلبتها على انسولين هي هتفضل على انسولين طول حياتها، هي بس ديورنج بريجنسي اللي هتفضل على انسولين، لكن بعد ما تولد هترجع تاني للدوز اللي هي كانت ماشيه عليها. فدي من الحاجات اللي هي مهم ان احنا نبقى عارفينها، يعني لو هي كانت ماشيه على حاجه انتي هايبرتنسيف ميديكيشن الحاجه الوحيده اللي ينفع تاخدها ديورنج بريجنسي هو الالدومات واللابيبريس اللابيتالول. طب لو كانت هي ماشيه هي دايابيتك وماشيه على حاجه فور دايابيتس انتي اورال هايبوجلايسيميك ميديكيشن، الميتفورمين بس السيدوفاج هو اللي ممكن تكمل عليه، لكن غير كده بتقلبها انت على انسولين، بتاخد انسولين. طيب لو هي كانت ماشيه على التروكسين تمشي عليه بقى تكمل عليه عادي خالص، ده بالعكس ده الدوز ممكن تزيد during pregnancy، ده الدوز بتاعتها ممكن تحتاج انها تزيد، فعشان كده بنتابع معاها بالتي اس ايش عشان نشوف بالعكس لو كانت هايبر ثايرويد تاخد ايه؟ لو كانت هايبر ثايرويد بياخد بروبايل ثايروسيد، ده ممكن يتاخد عادي during pregnancy مش مشكله منه، بس طبعا الايودين ما ينفعش ان هو يتاخد راديو اكتيف ايودين وكلام من ده كونترا، ده تيراتوجينيك وحتى من قبل الحمل، ده هي لازم توقفه فتره قبل ما تجي بروبايل ثايروسيد برضه ده ممكن اس اتش برضه هخليها على الابر ليفل بالظبط اوكي. فده اللي هي لو هي ماشيه على حاجه اساسا كده، طبعا لو كانت ماشيه على ديجيتاليس وحملت بقى لازم هتاخد ديجيتاليس، بس ما ينفعش واحده تبقى ماشيه على ديجيتاليس وعندها هارت فيلير وتحمل، يعني ده كونترا انديكيت لان اللود على الهارت هيزيد.
لو كانت ماشيه على اي مثلا ستيرويدز او كده، في انواع زي بريدنيزولون او كده ممكن يتاخدوا دون كروس البلاسنتا، فعادي ان هم تكمل عليهم. لو كانت مثلا ابيلابتيك وماشيه على حاجات يعني ايبانوتين كلام من ده، احسن طبعا بتريفير للنيورولوجيست وتكتب ريكومنديشن ان احسن نقلل الجرعات ونخلي سنجل ميديكيشن بدل ما يبقوا مالتيبل، عشان ما تبقاش عندك مالتيبل سايد افكتس بتاعت ميديكيشنز كتير. فلو يقدر ان هو يكنترول بالنمبر اوف ميديكيشن اقل وبالليست دوز يا ريت، لكن غير كده طبعا ماذر كامز فيرست، دايما الام هي الاول، لان هي وقت الفيت او الكونفرجنس ده بيقلل البلاسنتا برفيوجن، فممكن البيبي يتاثر، فانت مش عايزه تخش في فيكس اساسا، فما ينفعش ان هي توقف الميديكيشنز بتاعتها. يعني ما ينفعش تقول لك انا ابيلابتيك لا انا خايفه قالوا لي دي كل الحاجات دي بتاثر على البيبي فانا هوقفها، لا، ما انت كمان لو جالك فيكس ده هياثر على البيبي اكتر، فانت لازم تبقي كنترول، الفيكس بتاعتك تبقى كنترول. فدي بس بعض الحاجات عشان لو صدفتك واحده جات لك وهي هاي ريسك قبل ما انت تريفير تتابع تقول لها على الحاجات دي. في سؤال في الكلام ده يا دكاتره؟ طب انا متهيألي يعني مش هكمل مانجمنت اوف ليبر، لان انا كده هوقف عند كده الاوبستريك كلينيك، يبقى احنا كده خلصنا الجاينيكولوجي كلينيك وخلصنا الاوبستريك كلينيك. المره الجايه بقى لما نيجي ناخد المانجمنت اوف ليبر والسكيل لاب ده هنعمله في السكيل لاب فوق، وفي روبريكس انا كنت حطيتها لكم على الجروب، فالروبريكس دي مهمه تبقوا قاريينها قبل المره الجايه، لان كل اللي هنعمله المره الجايه هي سكيلز، فلازم تبقوا عارفين الروبريكس او عارفين الستبس بتاعت كل سكيل، لان هنشرحها على المانيكانات في السكيل لاب بتاع الدور الخامس ان شاء الله. اوكي؟ المره الجايه لحد الجاي، ما هو كل حد، ما ساينتفك ميتنج دي كل حد، فالحد الجاي ان شاء الله برده على الساعه 9 هنتقابل بس في السكيل لاب فوق عشان هنشرح على السكيل لاب وعلى الحاجات بتاعت السكيل. اوكي؟